اهلا بيكم طلاب اولى ثانوي في كل انحاء الجمهوريه. اولا كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم، ويا رب يا رب يا رب تكون ايامكم سعيده كلها، ويا رب تكونوا استفدتوا من الاجازه ديت، ذاكرتوا اي حاجه، يعني اتمنى اتعشم يعني. كل سنه وانتم طيبين. النهارده باذن الله ميعادنا مع محاضره جديده، ميعادنا مع مصر تحت الحكم البطلمي او مصر في عصر البطالمه. درس سهل جدا جدا جدا، ما فيهوش اي مشكله. خليني بس الجزء بتاع المقدمه ده جزء مهم جدا، اوعى تتخطاه. خليني اقول لسيادتك انك خسران كتير قوي قوي لو انت مش مسجل معانا على المنصه، والتسجيل على المنصه مجاني فور فري لكل الناس. فانت سيادتك لو مش مسجل فانت هيبقى عندك مشكله كبيره، لان باذن الله خلال 15 يوم من النهارده انا هقفل التسجيل على المنصه نهائي. مش هقبل طلبه سواء اصلا هتشترك في كورسات او مش هتشترك في كورسات، فمش هنقبل اي تسجيل اكونتات تانية على المنصه. فمن فضلك لو انت بتشوفني على اليوتيوب ومش عامل اكونت على المنصه، هتلاقي في الديسكريبشن بتاع الفيديو في فورم اللي هو جوجل فورم، اسمه كده فورم للطلاب اللي مش عارفين يسجلوا على المنصه. ادخل املاه واحنا هنعمل لك اكونت على المنصه. لو مليت الفورم ده قبل كده خلاص، لو انت عارف تعمل اكونت على المنصه ادخل واعمل وانطلق، والدنيا زي الفل ما فيهاش اي حاجه. ليه بقى خسران؟ لان سيادتك على المراجعات هنختار ارقام عشوائيه يبقى ليها اكواد المراجعه هديه في كل المواد. مش بتكلم عن مادتي بس، ماده التاريخ ولا ماده الفلسفه بس، حاجات كتير جدا. الحاجه بقى الاهم ان الطلبه اللي مسجله على المنصه باذن الله هنعمل محاضره عظيمه جدا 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 في كذا محافظه. يعني مثلا احنا قررنا نازلين شبرا، منطقه شبرا في القاهره، في القاهره والجيزه. يعني بالنسبه لنا احنا عشان اسكندرانيه كل ده اسمه القاهره والجيزه، نازلين شبرا. وباذن الله كمان هنكونوا موجودين في منطقه الهرم. فسيادتك الطلبه دي احنا اللي هنكلمك من على المنصه، فسيادتك لازم تكون مسجل، لان احنا هنقول لك الحصه ايه وهيتوزع فيها ايه. حصه هتبقى هديه لطلابنا فقط، الحصه دي هديه لطلابنا فقط، لان الهدايا اللي هتتوزع فيها هتبقى لطلابنا فقط اللي على المنصه، اللي مسجلين على المنصه. هندي لك الهديه، المذكرات والبوستر بتاعك هيكون هديه، وكمان هيبقى فيه اعظم هديه كارت البريميوم. والكارت البريميوم بلس دول حاجه هتفيدك السنه دي والسنه الجايه والسنه اللي وراها، توفر عليك فلوس كتير جدا جدا جدا. دي هديه مقدمه للطلاب بتوعنا، يعني سيادتك دي حته في غايه الاهميه. النهارده باذن الله يا بطل مصر تحت حكم البطالمه. بفكرك انت خسران لو ما سجلتش على المنصه، وخلي غيرك يسجل على المنصه، التسجيل متاح للكل. النهارده هنبدا في مصر تحت حكم البطالمه. سيادتك المذكره اللي هشرح منها هتلاقيها موجوده برده في الديسكريبشن بتاع الفيديو. ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الزر بتاع الجرس عشان توصل لك الفيديوهات بتاعتنا. وباذن الله باذن الله في مفاجاه متحضره لطلبه اليوتيوب. يا رب يا رب يا رب تكونوا مقدرين كم الجهد والتعب ده. يلا بينا نبدا الدرس بتاعنا. تعالى بقى نبدا الدرس بتاعنا. زي ما انت عارف يا سيدي كده من الحصه اللي فاتت اللي هي بتاعه الحضاره اليونانيه، لا يا ربنا يسامحك لو انت ما شفتهاش. لو انت فاكر احنا اتكلمنا ان كان في ملك اسمه فيليب الثاني او فيليب المقدوني، ابو عين واحده اللي راحت عين من عيونه في الحروب. فيليب ده مات واتكل على الله، وجاء مكانه ابنه اللي هو الاسكندر الاكبر. ولو انت فاكر انا قلت لك ان الاسكندر كان عنده حلم اسمه العالم وطن واحد. كل الدنيا دي كلها هو عايزها تبقى يونانيه، عايزها تبقى مقدونيه تحت سيطرته وتحت حكمه. طبعا في سبيل توحيد العالم كله هو كان شايف ان في عائق كبير جدا. مين؟ الفرس. هو والفرس ما كانش في عمار بينهم. فاول حاجه فكر فيها علشان يتجه ناحيه العالم وينشر الثقافه بتاعته لازم يتخلص من الفرس. فتعالى كده ندردش شويه مع بعض ازاي اسكندر الاكبر قدر يتخلص من الفرس. هل هو اللي هزمهم ولا هم اللي هزموه؟ طب ايه علاقه ده بان مصر تبقى تحت حكم البطالمه؟ هو مين البطالمه اصلا؟ واحده واحده هنفهم الكلام ده. زي ما انت شايف كده في التقسيمه اللطيفه دي، ويا رب تكون بتدعي لي في الكومنتات ما تبقاش بخيل، ان انا عندي 5 نقط هتكلم فيهم. اول حاجه اتجاهه ناحيه مصر، طيب سياسته داخل مصر، طيب بناء مدينه اسكندريه، توسعات الاسكندر الاكبر، وفاه الاسكندر الاكبر. فتعالى كده نبدا باول نقطه مع بعض. هكلمك على الاتجاه نحو مصر. زي ما انت عارف واتفقنا وقلنا ان مشكله الاسكندر الاكبر انه كان عايز ينشر الثقافه بتاعته، الثقافه اليونانيه في العالم كله، بس كان شايف ان العائق الكبير بالنسبه له الفرس. عشان كده هو هزم الفرس، راح حاربهم في اسيا الصغرى في تركيا وسيطر عليهم، هزمهم، دغدغهم. ثم بعد كده في سوريا وفلسطين اللي هي بلاد فينيقيا، وانتصر عليهم وهزمهم ودغدغهم. ثم اتجه لمصر. طبعا فلسطين ومصر قريبين من بعض، انت عارف الموضوع، قرب الحدود بتاعتنا. ثم بعدها اتجه لمصر. يبقى سيادتك اهو اول حاجه عملها انه هزم الفرس في اسيا الصغرى، ثم سوريا وفلسطين،
ثم اتجه الى مصر. وعلى فكره اول ما دخل مصر، اول ما قرب من مصر، المصريين قالوا اهلا بيك، تعالى اتفضل، احنا لا حابين الفرس ولا طايقين الفرس، والفرس عم بيعملوا ظلم وبيعملوا استبداد وبيفرضوا ضرائب وبيدبحوا في الناس ومعامله عنصريه. عشان كده المصريين استقبلوا الاسكندر كفاتح بدون اي مقاومه. هو دخلها بدون مقاومه، استقبلوه في عام 332 قبل الميلاد بدون قتال. يعني المصريين اول ما لقوا ان الاسكندر داخل، اهلا بيك اتفضل ادخل، المهم اتخلصنا من الفرس ومن الظلم ومن البطش بتاعه. اذا سيادتك اتكلمنا اول حاجه اهو اول حاجه اتكلمنا عليها ازاي اتجه نحو مصر. اول حاجه خد اسيا الصغرى، ثم بعد كده اتجه ليه ما تنساش بلاد فينيقيا بالذات اللي هي الحته بتاعت سوريا وفلسطين، ثم اتجه سيادتك على طول ناحيه مصر ودخل مصر بدون قتال. هنا الاسكندر جوه مصر. طيب جوه مصر بقى مستر، ايه السياسه اللي اتبعها الاسكندر؟ هل يا مستر الاسكندر كان قد الظن اللي ظنوه فيه المصريين ان هو راجل عادل جاي يخلصهم من الفرس وجاي يتعامل معهم معامله ادميه، ولا زي اللي قبله احتلال وظلم وبطش وقهر وعنصريه؟ بص، خليني اقول لك ان الاسكندر الاكبر كان ذكي جدا. الاسكندر الاكبر اول حاجه ما تنساش انه كان عايز يخلي العالم كله وطن واحد، وكان عايز ينشر الثقافه بتاعته. في سبيل كده الاسكندر اتعامل مع المصريين بمنتهى الادميه. الاسكندر اتعامل مع المصريين معامله كويسه جدا. لازم تعرف انه حاول يرضي المصريين. الاسكندر حاول يتقرب يا جماعه من المصريين. مستر يتقرب لهم ازاي؟ عمل حاجات كتير. اول حاجه لازم تعرف انه تعامل معاهم معامله حسنه. ما انا لما اتعامل معاك كويس هتقرب لي واقرب لك، هتحترمني وهحترمك. وعلى فكره مش هنظر ليك ان انت راجل محتل، هنظر انت جيت خلصتني من عبوديه الفرس، هنظر انك خلصتني من ظلم الفرس. يبقى اول حاجه اتعامل مع المصريين معامله حسنه. تاني حاجه ابقى على النظم الاداريه المصريه، يعني خلى مصر زي ما هي في ادارتها. مصر مش عارف متقسمه لكام اداره زي ما هي. مش عارف مصر بتمشي الطريقه ديت في البيع والشراء زي ما هي. ما حاولش يغير اي حاجه في مصر عشان المصريين ما يلاقوش منه. طبيعي لما اجي الاقيك حافظت عليا في المعامله وحافظت على النظام بتاعي ما دمرتهوش، لا بص بقى الحته القاصيه. الاسكندر كان عارف ان المصريين شعب متدين، واحنا بطبيعتنا كده تحترم الدين بتاعنا احترمك. تاني، احنا بطبيعتنا كده تحترم الديانه بتاعتنا نحترمك جدا. تهين الدين بتاعنا نبقى عايزين نديك بالجزمه. تهين الدين بتاعنا يبقى عايزين نقتص منك ونقضي عليك. عشان كده الاسكندر عمل الحته الجميله دي، قدم القرابين للالهه المصريه على راسها الاله امون. راح كده سيادتك لمعبد امون وراح مقدم القرابين للالهه. راحت الكهنه بتوع امون فرحوا جدا وقالوا انت راجل محترم، وراحوا ملبسينه القرنين، ادوا له القرنين، قلت لكم عليها المره اللي فاتت، القرنين رمز للاله امون. عشان كده الاسكندر ذو القرنين. الاسكندر الاكبر كان عنده رسمه القرنين، جابهم منين؟ الكهنه بتوع الاله امون لما لقوه بيقدم القرابين للاله بتاعهم احترموه جدا وادوا له هديه، ادوا له القرنين دول. يبقى المصريين ادوا له القرنين دولت رمز للاحتفال بيك ان انت جيت وقدمت القرابين للالهه بتاعتك. يبقى خد بالك الاسكندر عمل 3 حاجات. اول حاجه اتعامل مع المصريين معامله حسنه. تاني حاجه ابقى على النظم الاداريه المصريه. تالت حاجه احترم الالهه المصريه. ده سياسته داخل مصر. طيب تعالى بقى نتكلم على النقطه الاهم، يعني تخصنا احنا بقى ايه كناس ساكنين في اسكندريه. بناء الاسكندريه. واضح من الاسم كده ان الاسكندريه هي مدينه تنسب اسميا للاسكندر. بس هل يا مستر الاسكندريه بناها الاسكندر؟ يا حبيبي، لان قبل الاسكندر ما كانش في حاجه اسمها اسكندريه. اولا الاسكندر الاكبر لازم تعرف انه ما بناش اسكندريه بتاعت مصر بس، لا، ده في مدن كتير، في محافظات كتير. هنقول بلاش في مدن كتير اسمها اسكندريه. مش في اسكندريه مش بتاعت مصر بس، لا، في اسكندريه في العراق، لا، في اليونان، لا، في بلاد كتير تقريبا بيعدوا من 24 لحد 26 27، مفيش رقم ثابت. يعني عايز اقول لك ان في اسكندرانيات كتير. عشان كده بقول لسيادتك ان الاسكندر الاكبر بنى اسكندريه. مستر بناها فين وبناها ليه؟ تعالى بص، اول حاجه نعرف بناها فين. اول حاجه الاسكندر اختار قريه كده اسمها قريه راكودا، دي قريه قديمه، وتقابلها جزيره صغيره اسمها جزيره فارس. مش فاهم يا مستر؟ بص يا سيدي، ادي القريه اهي، ادي القريه وقدامها بحر، وبعد البحر جوه البحر فيه جزيره، صح؟ راح الاسكندر الاكبر ردم الحته بتاعت البحر دي، ردمها،
هات تراب بقى وهات رمله واردمها واعمل طرق اعمل مدينه كامله. هو ده يا فندم المكان بتاع مدينه اسكندريه. اهو مدينه راكودا دي مدينه قريه مصريه، وعندي جزيره اسمها جزيره فاروس في البحر، سيادتك البحر اللي ما بينهم تم ردمه، وهنا اتعملت مدينه الاسكندريه. مستر هو عمل اسكندريه ليه؟ اولا عملها عشان تحمل اسمه زي مدن كتير. تاني حاجه عملها عشان تبقى قاعده بحريه لتدعيم سيطرته على البحر المتوسط. ايوه، خلى اسكندريه عباره عن قاعده. اسكندريه دي على البحر صح، احط السفن الحربيه بتاعتي على البحر في اي وقت عايز اعمل غزوه، عايز اعمل حرب مع اي حد، تبقى السفن بتاعتي موجوده على البحر في اسكندريه جاهزه. عشان كده اسكندريه قاعده بحريه. وكمان خلى اسكندريه مركز لنشر الحضاره الاغريقيه في العالم كله. طبعا اسكندريه على البحر، اقدر بقى سيادتك كده انتقل من اسكندريه لاي حته عبر البحر. عشان كده اسكندريه مركز لنشر الحضاره الاغريقيه. بس ما هو اصلا فكرته عايز يخلي العالم كله حاجه واحده. يبقى سيادتك اهو عمل اسكندريه، ما تنساش اسكندريه قريه راكودا وجزيره فاروس البحر اللي بينها تم ردمه وتم انشاء مدينه اسكندريه. عشان كده بقول لك اسكندريه عملها ليه 3 حاجات. اول حاجه عشان تحمل اسمه، تبقى قاعده بحريه عسكريه، تبقى مركز لنشر الحضاره الاغريقيه. ما تنساش ان مش اسكندريه واحده، في اسكندرانيات كتير. طيب مستر هتكلمني عن ايه؟ تعالى بقى نتكلم عن توسعات الاسكندر الاكبر. بص يا سيدي، الاسكندر برضو زي ما انت قلت لك وهفضل اعيد تاني، كان عنده حلم ان العالم كله وطن واحد، العالم كله ثقافه واحده، العالم كله امبراطوريه واحده. وفي سبيل كده بعد ما دخل مصر عمل توسعات تانية. بص يا سيدي، بعد ما خطط لمدينه اسكندريه، يعني بعد ما جهز مدينه اسكندريه حط التخطيط، انا عايز هنا يبقى ايه ومش عايز هنا يبقى ايه، وهنا نعمل شوارع وهنا نعمل مش عارف ايه، خطط اسكندريه. اتجه شرقا برضه لسه لمحاربه الفرس بس في عقر دارهم. راح يحارب الفرس في قلب بيوتهم، راح يحارب الفرس في قلب المدينه بتاعتهم في ايران، بلاد فارس. يعني انت عايز تقول لي مستر بعد ما استولى على بعض المدن بتاعت الفرس راح لهم كمان يحاربهم في عقر دارهم؟ راح سيادتك يحاربهم اهو في العراق وفي ايران اللي هي بلاد فارس. وبعد كده توغل داخل اسيا، وصل لحد الهند. استنى، يعني ما اكتفاش. بص دمر الفرس لو انت فاكر، هناك خالص في اول حته اهو بص، دمرهم في اسيا الصغرى، ودمرهم في سوريا، ودمرهم في فلسطين، واخد منهم مصر. لا ده بعد ما اخد مصر، ركز كده معايا. بص بعد ما اخد مصر، ركز، بعد ما اخد راح خدها العراق، راح خد العراق. وكمان بص اخد ايران، عقر دارهم، مكانهم، بيتهم. لا مش كده وبس، وصل كمان سيادتك توغل داخل اسيا لحد ما وصل لحدود الهند. وبهنا كون اكبر امبراطوريه او واحده من اكبر امبراطوريات التاريخ اللي هي الامبراطوريه المقدونيه. تاني بفكرك ان كانت مشكله الاسكندر الاكبر وجود الفرس. هو كان عارف ان عمره ما هيقدر يحقق التوسع ده كله لو الفرس موجودين. طب يلا نقضي على الفرس. قضينا على الفرس في البلاد اللي الفرس خدتها، لا مش كده وبس، وقضينا على الفرس في عقر دارها، راح حاربهم في عقر دارهم. يبقى سيادتك اتكلمنا اول حاجه عن ان الاسكندر الاكبر ما تنساش اهو اتجه ناحيه مصر. ما تنساش بعد كده اتكلمنا النقطه الثانيه ازاي يتعامل مع المصريين المعامله الحسنه. ما تنساش انه بنى مدينه اسكندريه وخدت اسمه زي عده مدن. ما تنساش سيادتك ان الاسكندر عمل اكبر امبراطوريه، الامبراطوريه المقدونيه، بعد ما قضى على الفرس. مات الاسكندر، مات وما كانش ليه وريث، ودي مشكله. بعد كل النجاحات العظيمه دي مات الاسكندر، مات وما كانش ليه وريث. هو كان متجوز ولا مش متجوز؟ طبعا للاسف في اختلافات في المراجع، ناس تقول متجوز وناس تقول مش متجوز، بس المتفق عليه انه ما كانش مخلف. وان كان في بعض الاختلافات بس المتفق عليه انه ما كانش مخلف. المهم خلينا نعرف ان دي اختلافات في التاريخ، لكن لازم نعرف ان الاسكندر الاكبر مات حسب كتابنا وما كانش ليه وريث. هنا دي مصيبه، في امبراطوريه كبيره هتنهار، مفيش وريث للاسكندر. يعني فيليب لما مات لقى الاسكندر يورثه، طب الاسكندر مات، هنا حصلت كارثه ان مفيش وريث. بص يا سيدي اهو، توفى عام 323 قبل الميلاد، وللاسف ترك الامبراطوريه بدون وريث. طيب دلوقتي في امبراطوريه كبيره فيها مصر وسوريا والعراق، ليله كبيره، ليله، وفيها مقدونيا واليونان اللي كان في مسيطر عليها اصلا. قواد الجيش بتوعه اجتمعوا
قواد الجيش اجتمعوا قالوا احنا عايزين نعرف مصير الامبراطوريه ايه، ما يلا بينا نجتمع فين؟ يلا نقعد في حته حلوه، هنقعد في بابل. اجتمع قاده الجيش في بابل، بابل دي في العراق، وعملوا مؤتمر اسمه مؤتمر بابل. وفي مؤتمر بابل ده اتجمعنا كلنا. ها يا جدعان، هنعمل ايه في الامبراطوريه؟ نقفلها بقى ونشوف لنا شغله تانية؟ قال لك لا، تعال نقسم الامبراطوريه، كل واحد من قاده الجيش ياخد حته يحكمها. ما هو اي جيش ليه قاده، قائد الجيش الاول، قائد الجيش الثاني، قائد الجيش الثالث. طب تعال نقسم الامبراطوريه بتاعتنا وكل قائد جيش يحكم حته. وفعلا تم تقسيم الامبراطوريه كالاتي. بص، مصر، ودي اللي هتخصنا النهارده على فكره، كل ده مقدمه عشان اوصل للحته دي. مصر كانت من نصيب اهو بطليموس ابن لاجوس او ابن لاجوس، عشان كده مصر تحت حكم البطالمه اهو، بطليموس الكبير. سوريا والعراق كانت من نصيب القائد سليوكس، عشان كده لو انت فاكر الدوله السليوكيه او السليوكيه او السلوكيه. مقدونيا من يد او من نصيب اهو القائد انتياجوس. يبقى خد بالك ايه اللي حصل في مؤتمر بابل. مؤتمر بابل اللي حصل فيه ان القاده بتوع الجيش اتجمعوا وتم تقسيم الامبراطوريه لثلاث اقسام. اول قسم عندنا مصر كان من نصيب بطليموس، سوريا والعراق اللي هي بلاد فينيقيا من نصيب سليوكس، عندي مقدونيا من نصيب انتياجوس. وبهنا اصبحت مصر تحت حكم البطالمه. وده هنا يبدا الدرس بتاعنا. انت فهمت اللفه دي كلها؟ عشان اقول لك ان الاسكندر بعد ما عمل امبراطوريه كبيره جدا جدا جدا، حكم فيها مصر وحكم العراق وحكم سوريا وقضى على الفرس وراح قضى عليهم في ايران، وكمان دخل لحد اسيا الصغرى، استولى على اسيا الصغرى تركيا، وكمان دخل جوه قاره اسيا حضرتك لحد ما وصل للهند. بعد كده مات وما كانش ليه وريث. اتجمعنا امتى؟ اتجمعنا في مدينة بابل في العراق. عشان كده المؤتمر اسمه مؤتمر بابل. وتم تقسيم الامبراطورية الى ثلاثة اقسام. ده كده الجزئية اللي كنت عايز اكلمك فيها في البداية، اللي هي الاسكندر الاكبر. وبهنا اصبحت مصر تحت حكم البطالمه. طيب تعالى بقى يا سيدي نتكلم في نقطه تانية مهمه. تعالى بقى نتكلم عن دوله البطالمه في مصر. في سؤال كده ممكن يجي في بالي يا مستر، هل دوله البطالمه او العصر البطلمي او الملوك البطالمه كانوا اقوياء ولا كانوا ضعفاء؟ انهاروا ولا كملوا ولا ايه اللي حصل؟ خليني اقول لك ان العصر البطلمي في مصر مر بفترتين، فتره كان قوي جدا وفتره كان ضعيف جدا. فتره القوه تقريبا كانت حوالي 100 سنه، وتعالى هنتكلم عنها دلوقتي. وبعد كده فتره الضعف. فلازم تعرف ان العصر البطلمي انقسم لفترتين: فتره قوه وازدهار ودي فيها 3 ملوك هنتكلم عنهم، وفتره الضعف ودي فيها 3 ملوك برضه هنتكلم عنهم. فتعالى كده نبدا باول حاجه عندنا، المرحله الاولى في العصر البطلمي اللي هي مرحله القوه والازدهار، ودي اللي فيها 3 بطالمه: بطلميوس الاول، بطلميوس الثاني، بطلميوس الثالث. وبرضه هنتكلم بعد كده على فترة الضعف والانهيار، برضه هنتكلم عن 3 ملوك. فتعالى كده نبدأ بأول ملك عندنا أهو، اللي هو الملك بطلميوس الأول. زي ما أنت شايف كده يا سيدي، زي ما أنت شايف حضرتك كده. لو جيت سيادتك سألتني يا مستر هو ده حكمه من امتى لامتى، زي ما انت شايف اهو، هو حكم مصر حضرتك او التوقيت بتاعه من 323 قبل الميلاد ل 284 قبل الميلاد. ده الزمن بتاعه. مبدئيا عايزك تعرف ان بطلميوس الاول ده كان واحد من الملوك اللي بينتمي لعائله مقدونيه نبيله. كلمه عائله نبيله زي ما قلت لكم قبل كده في درس اليونان، يعني عائله عريقه بتنسب انها للملك هرقل الاسطوري. المهم انها عائله جامده جدا، عائله عريقه جدا. طب يا مستر وايه كمان؟ وعايزك تعرف ان بطلميوس الاول ده، ركز، اعلن نفسه ملك لمصر سنه 305 قبل الميلاد. يا مستر انت مش كاتب لي هنا 323؟ لا، 323 كانت في حروب كتير بينه وبين اللي هم خلفاء الاسكندر الباقيين، فكانت في حروب ياما، دارت حروب كتير. الحروب دي انتهت سنة 305 لما أعلن نفسه ملك على مصر تاني. يبقى هو بداية العصر بتاع بطلميوس الأول 323 قبل الميلاد، لكن هو أعلن نفسه ملك لمصر إمتى؟ 305 بعد ما أخاض حروب كتير جدا. وعايزك تعرف إن بطلميوس الأول كون إمبراطورية عظيمة في مصر، وكان مركزها إمبراطورية بطلمية عظيمة، وكان مركزها مصر. يعني هو ما اكتفاش بمصر، هو توسع. تاني، هو ما اكتفاش بمصر، هو توسع. وعايزك تعرف نقطة في غاية الأهمية، إن بطلميوس الأول بيسمى المنقذ. ليه يا مستر؟ لأنه وضع أسس النظم الإدارية والمالية في مصر. سيادتك هو نظم الدنيا في مصر.
نظم الدنيا إداريا، عمل إدارات وعمل أقسام، نظم الدنيا ماليا، البيع والشراء. طب اللي يبيع ويشتري يعمل صك، والصك ده يتحفظ فين؟ عشان كده سمي بالمنقذ. يبقى بطليموس الأول ببساطة كده هو بينتمي لعائلة عريقة. تاني حاجة اتكلمنا عليها إنه عمل إمبراطورية. تالت حاجة اتكلمنا عليها ودي مهمة جدا جدا جدا، إنه بيلقب بالمنقذ. تلات حاجات ما تنساهمش: عائلة عريقة، يلقب بالمنقذ، أعلن نفسه ملك لمصر عام 305 بعد ما خاض حروب كتير. ده كده بالنسبة لبطليموس الأول. طب تعالى بقى نتكلم عن بطليموس الثاني، وزي ما سيادتك شايف كده أهو، هو 284 قبل الميلاد لحد 246 قبل الميلاد. مبدئيا يا سيدي لازم تعرف ان ده تولى العرش بعد بطليموس الاول، ما هو مجموعه من البطالمه بيولوا بعض الحكم اهو. يبقى تولى العرش بعد بطليموس الاول. وعايزك تعرف ان الملك ده ملك عمل نهضه عظيمه جدا في مصر. الثلاث ملوك اللي هنتكلم عنهم دلوقتي ثلاث ملوك اقوياء اهو. احدث نهضه اقتصاديه ونهضه ثقافيه، وكون امبراطوريه كبيره. استنى مستر، يعني ده كون امبراطوريه وده كون امبراطوريه؟ اي مره يقول لك كلمه امبراطوريه اعرف ان في توسع. طب مستر هو توسع لفين؟ ركز بقى كده. هو توسع وراح ناحيه شبه الجزيره العربيه، وناحيه البحر الاحمر اللي هو شبه الجزيره العربيه، ناحيه افريقيا، وصل لحد حدود النوبه السودان. ركز بقى، مستر هو عمل كده ليه؟ تعال نتفق على اتفاق. اي حد بيعمل امبراطوريه عايز يتوسع ليه؟ عشان يحقق اهداف سياسيه، طبعا يحقق اهداف اقتصاديه، اموال، اهداف عسكريه، سيطره، ويحط الجيش بتاعه على الحدود. اذا سيادتك عايزك تعرف ان بطليموس الثاني، ركز كده معايا، هو تولى العرش بعد بطليموس الاول وعمل امبراطوريه توسعت في شبه الجزيره العربيه ناحيه البحر الاحمر، وكمان توسع ناحيه افريقيا. وخد بالك خد بالك خد بالك خد بالك، كانت اهدافه سياسيه اقتصاديه عسكريه. يبقى في تشابه ما بين بطليموس الاول وبطليموس الثاني، هنا عمل امبراطوريه وهنا عمل امبراطوريه. طب تعالى بقى نتكلم على الامبراطور الثالث او الملك الثالث، بطليموس الثالث اهو. وبطليموس الثالث سيادتك برضو لازم تعرف انه من 246 قبل الميلاد لحد 221 قبل الميلاد. وخلي بالك ده يعني اكتر حاجه مميزه فيه انه كان مهتم بالعلم والثقافه. فاكر سولون في اليونان لما اتكلمنا وقلنا ان هو اهتم بالثقافه واهتم بالفكر واهتم بالعلم؟ نفس الفكره. لازم تعرف ان بطليموس ده تولى بعد بطليموس الثاني وكان مهتم بالعلم والثقافه. وخلي بالك بيلقب بالملك الخير او الملك الصالح، اذا بيعمل خير كتير جدا. في فتره من الفترات منسوب النيل قل، ولازم تعرف ان في مصر لما منسوب النيل يقل دي كارثه. ليه كارثه؟ كارثه لان مش هيبقى فيه زراعه. طالما ما فيش زراعه ما فيش بيع وشراء، طالما ما فيش بيع وشراء الناس مش لاقي حاجه تاكلها. اذا سيادتك لازم تعرف حصلت كارثه. طب يا مستر فين الخير اللي عمله؟ فين الصلاح اللي عمله؟ لازم تعرف انه عمل حاجتين في غايه الاهميه. اول حاجه انه امر باسقاط الضرائب المفروضه على الاهالي. تاني حاجه عملها فتح صوامع الغلال الحكوميه. مش فاهم يا مستر؟ بص يا سيدي، اول ما منسوب النيل قل الفقر ساد في مصر. لكن هو عمل ايه؟ اول حاجه هو رفع الضرائب، اسقطها. يعني ايه اسقطها؟ يعني كان المفروض مثلا الفلاح يدفع ضرائب على الارض، قال لك لا، طب ما احنا منسوب الارض منسوب النيل قليل. ما قالش انا ماليش دعوه اتصرفوا، لا، هو اسقط الضرائب. عشان كده الناس كانت بتحبه جدا. اسقط الضرائب عن المصريين، قال لك مش مهم ما تدفعش ضرائب السنه دي. ليه؟ لان انا عارف ان منسوب النيل عندكم قليل، وطالما منسوب النيل يبقى انتوا ما زرعتوش، وطالما ما زرعتوش اخد منكم فلوس ليه؟ خد بالك هنا ملك صالح جدا، عادل جدا. تاني حاجه، طب الناس يا مستر مش لاقيه تاكل يا جلاله الملك، المنسوب بتاع النيل قل فالزراعه قلت فاحنا عايزين ناكل، عينينا الاثنين. راح امر بفتح الغلال الحكوميه، الصوامع. الصوامع سيادتك اللي بتحافظ فيها الغلال، اي حد محتاج ياكل يا جماعه والزراعه عنده قليله يجي للدوله والدوله هتصرف له الاكل بتاعه. يعني عمل حاجتين، عشان كده لقب بالملك الصالح او الملك الخير. اول حاجه عملها اهو انه اسقط الضرائب المفروضه على الاهالي. تاني حاجه فتح صوامع الغلال الحكوميه، عشان كده لقب بالملك الخير او الملك الصالح. يبقى تعالى كده نراجع الثلاث شخصيات اللي اتكلمنا عليهم هنا اهو. عندي بطليموس الاول وعندي بطليموس الثاني وعندي بطليموس الثالث، كل واحد بيميز بحاجه. بطليموس الاول سيادتك ده اللي بينتمي لعائله عريقه، وده عمل امبراطوريه ولقب وده
اللي اعلن نفسه ملك لمصر 305 بعد ما خاض حروب كبيره. تاني حاجه بطليموس الثاني ما تنساش انه عمل امبراطوريه كبيره. تالت واحد بطليموس الثالث ما تنساش ان ده مهم جدا، لقب بالملك الخير او الملك الصالح، لان لما منسوب النيل قال عمل حاجتين ما تنساشها: اسقط الضرائب فتح الصوامع، اسقط الضرائب فتح الصوامع، اسقط الضرائب فتح الصوامع. ده كده بالنسبة للمرحلة الأولى في عصر البطالمة، اللي هي مرحلة القوة. بنحاول نختصر الدنيا ونجري شوية بس ما نوقعش المادة العلمية. طب تعالى بقى ننتقل للمرحلة الثانية. ما هو الحلو ما بيكملش، والحضارة ما بتفضلش دائما في تقدم، لا بتقع فترات. تعالى نتكلم عن المرحلة الثانية اللي هي مرحلة الضعف والانهيار. مرحلة فيها 3 ملوك: بطليموس الرابع والخامس واخر حاكمه عندنا هي كليوباترا. فتعال نتكلم عن مرحله الضعف. تعال بقى يا سيدي نتكلم على المرحله الثانيه اللي هي مرحله الضعف ومرحله الانهيار. زي ما قلت لك في الفتره الاولى هي فتره قوه، ال3 ملوك الاقوياء اللي كانوا موجودين. عايز اقول لك بس حاجه عند الملك او الحاكم او الامبراطور، قول زي ما تقول بطليموس الثالث. لازم تعرف ان بطليموس الثالث في عهده اشتد التمييز العنصري. كانت يعني كلمة مستر، يعني ايه كلمة تمييز عنصري؟ يعني كان في تمييز ما بين الناس وبعضها. يعني ايه؟ كانوا بيدوا امتيازات كبيرة قوي قوي، وهتعرفها دلوقتي في الاقتصاد، في الحياة الاقتصادية. كانوا بيدوا امتيازات كبيرة قوي للأجانب، للمقدونيين اليونانيين، وكانوا جايين قوي على المصريين. نتيجة كده الدنيا كانت بايظة خالص. تعالى بقى ننتقل لمرحلة الضعف. أول حد عندنا أهو بطليموس الرابع أو بطلميوس الرابع، قولها زي ما تقولها، المهم تكتبها كده. بطليموس الرابع ده بداية عهد التدهور، بداية عهد اللي أهو في عهده هو بداية التدهور. بعد ما مات بطليموس الرابع مسك بطليموس الخامس. المشكلة إن بطليموس الخامس كان عيل صغير، كان عيل صغير في السابعة من عمره. بعد وفاة بطليموس الرابع كان بطليموس الخامس لسه عنده 7 سنين. أكيد مش هيحكم الدولة وهو عنده 7 سنين. فعلا كان في وصي عليه، وصي يعني حد بيرعاه لحد ما هو يكبر ويبقى في سن قادر على الحكم. مين اللي كان بيرعاه ومين كان الوصي؟ اسمه كده أجاثا كوليس. ولازم تعرف إن أجاثا كوليس ده كان وصي فاسد. بدل ما يكون وصي على الطفل ده ويهتم ان هو يعلمه ويهتم ان هو يكبره ويهتم بشؤون البلاد، لان هو اللي بيحكم يعتبر ده يهتم بشؤون البلاد، صح؟ للاسف اجاثا كوليس ده انهارت البلاد في عهده سياسيا، وانهارت اقتصاديا، وانهارت اجتماعيا، لانه كان بيدور على مصالحه بس. تاني، بطليموس الخامس ما عملش كارثه، هو كان لسه عيل صغير عنده 7 سنين، لكن كان في وصي عليه اسمه اجاثا كوليس. واجاثا كوليس ده كان وصي فاسد لانه دور على مصلحته. نتيجه كده الدوله انهارت اقتصاديا، انهارت سياسيا، انهارت ثقافيا، فقدت معظم املاكها، معظم الامبراطوريه بتاعتها فقدتها. للاسف ده بطليموس الخامس. طيب تعالى بقى بعد ما اتكلمنا عن بطليموس الخامس، تعالى ننتقل لاخر حكم البطالمه في مصر. واكيد طبعا اخر حكم البطالمه في مصر ممكن تكون سمعت عن الشخصيه اللي هنتكلم عنها، اللي هي كليوباترا السبعة. مش هنقول انها عشان بنت بقى الحكم باظ والدنيا باظت، لان الحكم كان بايظ مع الرجاله وبرضه الحكم بايظ مع الستات. فسيادتك كليوباترا السبعة هي اخر البطالمه في مصر. بوجود كليوباترا السبعة وبموتها او بانتحارها بالوجه الادق يعني انتهى حكم البطالمه في مصر. مبدئيا مصر هو طبيعي ان ست تحكم في التوقيت ده، كان بيحصل. ولازم تعرف انها ما كانتش منفرده بالحكم. لازم تعرف ان كليوباترا السبعة تولت العرش مع اخوها بطليموس الثالث عشر. ركز تاني، هي ما تولتش الحكم لوحدها، هي كان نفسها تنفرد بالحكم وهتعرف دلوقتي، وكان نفسها تبقى امبراطوره للعالم كله، لان في التوقيت ده كان نجم الامبراطوريه الرومانيه هو اللي ساطع، والامبراطوريه اليونانيه خلاص بتنهار. فسيادتك لازم تعرف ان كليوباترا تولت الحكم مع اخوها بطليموس الثالث عشر. بطليموس الثالث عشر مات في معركه، وهي برضو تولت الحكم مع اخوها اللي وراه اللي هو بطليموس الرابع عشر. يبقى الثالث عشر مات في معركه. طب كليوباترا تمشي؟ لا، انا برضو باراشوت قاعده مع بطليموس الرابع عشر. طيب جالها بقى الفكر في التوقيت ده انها عايزه ابنها هو اللي يحكم. ركز بقى، هي كانت متجوزه اصلا مستر وكانت متجوزه من مين؟ من يوليوس قيصر.
يوليوس قيصر هو قيصر روما، حاكم روما، امبراطور روما. في التوقيت ده هي تزوجت من يوليوس قيصر وبقى عندها ابن. قالت طب انا ليه ابني ما يحكمش وليه اخويا اللي يحكم؟ بص بقى ان ده راحت متخلصه من اخوها اهو، تخلصت من اخيها ليه؟ عشان خاطر ابنها هو اللي يحكم. راح مات يوليوس قيصر. شوف بقى، شوف ربنا بقى، شوف ربنا وحكمته. يوليوس قيصر مات، ولما مات يوليوس قيصر هي حبت قائد اسمه، لو انت ممكن سمعتوا عنه، انطونيوس. انطونيوس دخل في حرب مع واحد اسمه اكتافيوس، اللي هي حرب اكتيوم البحريه. وفي حرب اكتيوم البحريه للاسف حبيب كليوباترا انطونيوس مات. مش مات في الحرب، هو اتهزم، راح انتحر. يعني اخسر قدام كليوباترا شكلي بقى ومنظري، فسيادتك بقى ايه، الجلاله خدته وراح انتحر. راحت كليوباترا لما سمعت ان انطونيوس انتحر راحت هي كمان انتحرت، وبكده انتهى حكم البطالمه في مصر. ركز كده اهو، يبقى بعد وفاه يوليوس قيصر اهو تحالفت مع انطونيوس ضد مين؟ ضد اكتافيوس. لكن للاسف انطونيوس بعد ما اتهزم في اكتيوم البحريه سنه 31 قبل الميلاد انتحر. اتهزم ضد اكتافيوس وانتحرت كليوباترا، وبكده حضرتك انتهى الحكم البطلمي في مصر. ركز في التسلسل بتاعنا تاني. كليوباترا السبعة كانت مع اخوها ال13، ماتت 13 بقت مع اخوها ال14. هي خلعت وتخلصت من ال14 عشان خاطر ابنها من يوليوس قيصر. للاسف يوليوس قيصر مات، هي تحالفت مع انطونيوس ضد اكتافيوس، وانطونيوس واكتافيوس دخلوا في حرب اكتيوم البحريه. خسر انطونيوس للاسف، انتحر، وهنا بعدها هي انتحرت كمان، وبكده انتهى حكم البطالمه في مصر. يبقى خد بال سيادتك كده اهو. يبقى المرحله الثانيه هي مرحله الضعف. كان عندي بطلميوس الرابع وكان عندي بطلميوس الخامس اللي هو كان عمره 7 سنين، ما تنساش اللي كان فيه وصي عليه، وكان عندي كليوباترا السبعة. يبقى سيادتك ما تنساش ان العصر البطلمي في مصر انقسم لفترتين، فترة ضعف وفترة قوة. فترة القوة بطلميوس الأول، بطلميوس الثاني، بطلميوس الثالث. بينما فترة الضعف، فترة الانهيار، كان بطلميوس الرابع، بطلميوس الخامس، وللأسف آخر الحكام كليوباترا السبعة. ده كده يا سيدي عصر البطالمة. طيب بعد ما خدنا عصر القوة وعصر الضعف، تعال ننتقل لنقطة كمان. هكلمك عن التواصل بقى اللي ما بيننا وما بين الحضارة اليونانية وفيما يسمى بالحضارة الهيلينستية. وانا فاكر انا قلتها لك الاسبوع اللي فات او في الدرس اللي فات. ايه هي الحضارة الهيلينستية؟ خلينا نتفق على اتفاق ان احنا قلنا ان اسكندر الاكبر كان عايز العالم كله يبقى وطن واحد، والراجل ده قال لك انا عايز اعمل حضارة جديدة في مصر، هي مزج وحضارة تخلط ما بين الحضارة المصرية الشرقية والحضارة اليونانية. عشان كده قلت لك اسمها الهيلينستية. هيلين إشارة للحضارة اليونانية، وإسترن اللي هي الشرقية، هيلينستية، يبقى الاثنين على بعض. سيادتك لازم تعرف إن الإسكندر الأكبر سعى لتكوين حضارة بتجمع ما بين الحضارات الشرقية كلها، الحضارة بقى المصرية والحضارة الفينيقية والحضارة العراقية والحضارة اليونانية. طب يا عم الإسكندر، انت عايز تمزج الحضارتين ببعض، عايز تدخل ده في ده، عملت ايه؟ قال لك اول حاجة انا هفتح ابواب الشرق على مصراعيها لاستقبال واقامة اليونانيين. دلوقتي احنا في مصر صح؟ طب احنا عايزين الثقافة اليونانية تبقى في مصر. تعالوا يا يونانيين ادخلوا مصر، تعالوا يا يونانيين اقعدوا في مصر، تعالوا يا يونانيين انا هعمل لكم مدن في مصر اقعدوا فيها، وهاتوا العلم اللي عندكم، هاتوا الفلسفة اللي عندكم، هاتوا الثقافة اللي عندكم، حطها لنا في مصر عشان نعمل مزج ما بين الحضارتين. حاجة التانية اللي عملها اهي، أقام بعض المدن الجديدة زي مدينة اسكندرية لو أنت فاكر. طب ليه؟ عشان تبقى مركز لنشر الحضارة الجديدة في كل مكان. أيوة، اسكندرية كانت مركز لنشر الحضارة الهيلينستية اللي هي بتمزج ما بين الحضارة المصرية أو الحضارة الشرقية والحضارة اليونانية. يبقى سيادتك لازم تعرف ان الحضارة الهيلينستية، ممكن تكتبها كده ملحوظة، ان الحضارة الهيلينستية هي مزج ما بين الحضارة الشرقية والحضارة اليونانية. طب عشان نعمل كده عملنا ايه؟ عملنا حاجتين، فتحنا ابواب الشرق على مصراعيها عشان اليونانيين يقعدوا عندنا. تاني حاجة عملنا مدن جديدة عشان تبقى مركز لنشر الحضارة الهيلينستية. يبقى احنا كده اتكلمنا عن جزئيه، اتكلمنا عن العصر البطلمي القوه والضعف، واتكلمنا عن الحضاره الهيلينستيه. طب ما تيجي بقى ناخد سؤالين ثلاثه كده قبل ما ننتقل لجزء جديد. السؤال بيقول لك بقى يا سيدي ايه؟ يقول لك يعد كل من اجاثا كوليس وكليوباترا السبعه وجهين لعمله واحده. من حيث ايه؟ اجاثا كوليس وكليوباترا وجهين لعمله واحده. اجاثا كوليس ده كان الوصي،
ودمر الدنيا عشان كان عايز مصلحته. وكليوباترا النادلة موتت أخوها عشان عايزة مصلحتها. نشوف بقى، الاتجاه لتكوين إمبراطورية واسعة، ولا التنسيق السياسي مع روما، ولا يسعى لتحقيق طموحات شخصية، ولا العمل على إقامة نهضة؟ أولا أجاثا كوليس ده ما عملش، ده دمر البلد. تاني حاجة، التنسيق مع روما، إيه علاقة أصلا أجاثا كوليس بالتنسيق مع روما؟ الاتجاه لتكوين إمبراطورية واسعة، لا أجاثا كوليس دمر البلد. طبعا هي السعي لتحقيق الطموحات الشخصية. إزاي؟ أفكر سيادتك، مش احنا قلنا هنا اجاثا كوليس ده دور على مصلحته لما كان واصي على بطلميوس، وقلنا كليوباترا دورت على مصلحتها عشان كده تخلصت من اخوها. يبقى سيادتك هما الاثنين سعوا لتحقيق مكاسب شخصيه. طب تعالى ناخد سؤال كمان. تحققت اول خطوات الاسكندر الاكبر لتحقيق حلمه العالم وطن واحد بالاستيلاء على ايه؟ اول حته اخذها الاسكندر الاكبر لو انت فاكر هو كانت مشكلته مع الفرس، صح؟ طيب الفرس اول حاجه اخذ منهم اسيا الصغرى اللي هي تركيا حاليا. طيب تعال نبص على سؤال كمان. ترجع عدم مقاومة المصريين، لما قلت لك ان المصريين ما قاوموش الاسكندر هو دخل بدون مقاومة، الى رغبتهم في ايه؟ إقامة جبهة موحدة ضد الرومان، الاستفادة من الحضارة بتاعت الإغريق، التخلص من سلبيات الحكم الفرعوني، تغيير الأوضاع السياسية في البلاد. أولا لازم تعرف إن في التوقيت ده ما كانش الحكم فرعوني. طب الاستفادة من حضارة الإغريق، لا هم ما قاوموهوش عشان يستفيدوا منه، لا لو أنت فاكر قاوموه بسبب ظلم وبطش، قلت لك بسبب ظلم وبطش الفرس، فهم كانوا عايزين يتخلصوا من الفرس. بص بقى، أي سؤال حاكم يحكمني مكان حاكم، إذا على طول وأنت مغمض دي اسمها تغيير الأوضاع السياسية. أيوة، إن إحنا كنا عايزين إن الفرس يتكلوا على الله وتعالى أنت تحكم مكانهم، إذا ده اسمه تغيير في الوضع السياسي. ده كده السؤال بتاعنا. طيب تعالى بقى نبدأ وننتقل ونتكلم عن مظاهر الحياة في مصر في عصر البطالمة. هكلمك عن الطبيعي بقى اللي هي الحياة الاقتصادية والسياسية والدينية. يلا بينا ننتقل إلى مظاهر الحياة في مصر في عهد البطالمة. تعالى بقى يا سيدي، بعد ما اتكلمنا عن انهيار دولة البطالمة، ولو انت فاكر اتكلمنا عن عصر القوة وعصر الضعف، تعالى بقى نتكلم عن مظاهر الحياة في مصر في عهد البطالمة. وزي ما هكلمك بتاع كل مرة، هكلمك عن الحياة الاقتصادية والحياة السياسية والحياة الدينية والحياة الاجتماعية والحياة الثقافية. ده اللي هتكلم فيه. وهبدأ معاك بأول حاجة، اهو زي ما انت شايف في النظام بتاعنا المرتب ده، هبدأ معاك أول حاجة بالحياة السياسية. بص يا سيدي، طبعا طالما هكلمك عن حياة سياسية يبقى انت هيجي في بالك نظام الحكم. يا ترى مصر نظام الحكم كان ازاي؟ يا ترى كانوا بيحكموا ازاي؟ يا ترى البطالمة كانوا بيحكموا يا مصر هل كان حكم جمهوري زي مثلا كان في أثينا كان في نظام انتخابات، ولا كان حكم ملكي، ولا كان في ديكتاتورية، ولا كان في ظلم وبطش زي أشور؟ خليني أقول لك إن البطالمة في مصر حكموا مصر بالحكم الملكي. أهو نظام الحكم كان نظاما ملكيا. مستار، يعني ايه نظام ملكي؟ يعني الملك هو اللي بيحكم، الملك هو صاحب البلاد، وكان ملكي مطلق. مستر يعني ايه ملكي مطلق؟ اولا بس عايزك تعرف ان هم كانوا شايفين نفسهم ورثة الفراعنة. يعني سيادتك انتوا كان عندكم رمسيس الثاني، مش ده ملك البلاد وكان صاحب البلاد؟ احنا بقى الخلفاء بتوعه، احنا الورثة بتوعه. عشان كده سيادتك لازم تعرف ان البطالمة شافوا نفسهم ورثة الفراعنة، عشان كده كان نظام الحكم ملكي مطلق مقدس. تاني، كان نظام الحكم ملكي مطلق مقدس. قول معايا، كان نظام الحكم ملكي مطلق مقدس. ملكي يعني بيحكموا الملك، مقدس يعني مش من حقك تعترض على كلام الملك لأنه كلام الإله، مطلق يعني سيادتك الملك من حقه يتخذ كل القرارات، كان هو صاحب كل الهيئات. الملك سيادتك في الدولة البطلمية كان يمتلك كل شيء، كان هو ملك كل حاجة، وكان هو السلطة التشريعية هو اللي بيشرع القوانين، والسلطة التنفيذية هو اللي بينفذ القوانين، والسلطة القضائية هو اللي بيحكم، والسلطة الدينية هو سيادتك المسؤول عن كل الشؤون الدينية. يبقى سؤالي، طالما سيادتك هو سلطة تشريعية وتنفيذية وقضائية ودينية، هل كده كان في فصل بين السلطات؟ لا. عشان كده زي ما بقول لك كان حكم ملكي مطلق مقدس، ما كانش فيه فصل بين السلطات. طب يا مستر، هو الملك ده بقى كان السوبرمان بيعمل كل حاجة؟ بيعمل كل حاجة. كان ملك كل حاجة؟ ملك كل حاجة. كان صاحب الكلمة الأولى والأخيرة؟ صاحب الكلمة الأولى والأخيرة. طب ما كانش في حد بيساعده؟ لا، كان له معاونين، بس في النهاية رأي الملك هيمشي. يعني لما أقول لك إن كان بيعاونوه اتنين، وزير المالية
وكبير القضاة. ما تجيش تقول لي مستر ايه ده اهو، يعني مش ملكي منفرد، ما في اتنين بيساعدوه. لا حبيبي، بيساعدوه بس مش اصحاب قرار. انت بتساعدني لكن في النهايه انا هاخد القرار. عارف انت اللي هو ايه، انت من حقك تقول رايك وانا من حقي اخد رايك ارميه في الزباله. انا صاحب الحكم المطلق، انا صاحب الراي المنفرد، انا صاحب كل حاجه. يبقى سيادتك لازم تعرف ان الحياه السياسيه في عهد البطالمه كان الملك، كان نظام الحكم ملكي مطلق مقدس. كان الملك بيمتلك كل شيء. افهم، مش لازم تحفظ. كان الملك بيمتلك كل شيء، وفي الفترة دي كان الملك ما عندهوش فصل بين السلطات. كان هو السلطة التشريعية والتنفيذية والقضائية والدينية، وكان بيعاونوا اتنين: كبير القضاة ووزير المالية. يبقى سيادتك ده نظام الحكم أو الحياة السياسية في مصر في عهد البطالمة. طيب تعالى ناخد النقطة التانية عندنا وهنتكلم عن الحياة. تعالى نتكلم مثلا عن الحياة الدينية أهو. هنتكلم عن الحياة الدينية في عهد البطالمة. يا ترى مستر، الملوك البطالمة كانوا متدينين ولا لأ؟ وهل كانوا بيحترموا الديانة المصرية ولا لأ؟ وهل فرضوا ديانتهم علينا ولا لأ؟ ما انت عارف ان اليونان كان ليها آلهة غير المصريين. هل فرضوهم علينا ولا لأ؟ لازم تعرف ان البطالمة كانوا أذكياء جدا. ولو انت فاكر الإسكندر الأكبر كان ذكي جدا في الحتة دي. هو عارف ان الشعب المصري شعب متدين، شعب بيحترم الدين. عشان كده البطالمة احترموا الديانة المصرية. لازم تعرف ان البطالمة اتسموا بالتسامح الديني مع المصريين. يعني ايه التسامح الديني؟ بص يا ابراهيم، انا دلوقتي جاي لك من اليونان وعندي الآلهة اليونانية وانت راجل مصري، وانا اللي جيت احتليتك. المفترض امشي الديانة بتاعتي على الديانة المصرية، صح؟ لكن البطالمة كانوا اذكياء، قالوا لا، احنا مش هنجبروا المصريين على حاجة، ده احنا هنحترم الديانة المصرية، ده احنا هنحترم الآلهة المصرية. يا راجل، ده بطلميوس الأول عمل زي ما عمل الإسكندر الأكبر، قدم القرابين للآلهة المصرية. بطلميوس الأول اللي احنا اتكلمنا عليه إن ده الملك المنقذ، ده راح بنفسه في المعابد المصرية وقدم القرابين للآلهة المصرية، وعايز يقول لهم ده أنا بحترم الآلهة بتاعتكم. انا يوناني وعندي الالهه اليونانيه، بس عشان خاطر عيونكم يا مصريين انا هعبد الالهه بتاعتكم وهحترم الالهه. عشان كده المصريين كانوا بيحبوه. اهو بطلميوس الاول قدم القرابين للالهه المصريه، واعاد تماثيل الالهه المصريه اللي استولى عليها الفرس لما كانوا بيحاربوا سيادتك. الفرس لما احتلوا مصر سرقوا الآلهة بتاعتنا، سرقوا التماثيل بتاعتنا وخدوها في بلادهم. لكن بطلميوس الأول قال للمصريين ده أنا هرجع لكم التماثيل بتاعت الآلهة. عشان كده المصريين كانوا بيحبوا البطالمة، المصريين كانوا بيحبوا بطلميوس الأول. يبقى هو عمل حاجتين في دليل احترامه للديانة المصرية: قدم القرابين للآلهة المصرية، وما تنساش إن هنا شبه الإسكندر الأكبر أهو، أهو شبه الإسكندر الأكبر. وما تنساش برضو حضرتك انه اهو اعاد التماثيل بتاعت الالهه المصريه اللي اخدها الفرس واستولوا عليها. وايه كمان يا مستر؟ لازم تعرف ان البطالمه كمان انشأوا المعابد المصريه. يعني مش كده وبس، تخيل انا جاي بطلمي يوناني عندي الالهه بتاعتي ما فرضتهاش عليكم يا مصريين، لا ده انا مش كده وبس، ده انا هعمل لكم معابد. طبعا يجي في بالك تقول طب هيعملوا معابد؟ اكيد هيعملوا معابد للالهه بتاعتهم. لا، عملوا معابد للالهه المصريه على الطراز المصري كمان. يعني عملوا المعابد بالشكل المصري مش بالشكل اليوناني بتاعهم. فاكر انت الشكل اليوناني بتاع المعابد؟ قال لك لا، احنا هنعملوا المعابد بالشكل المصري عشان المصريين يحبونا والمصريين يرضوا عننا. وعايزك تعرف عملوا المعابد دي في صعيد مصر. وعايزك تعرف كمان ان البطالمه صوروا انفسهم في المعابد دي بالملابس الفرعونيه هما بيقدموا القرابين. مش فاهم يعني؟ مش احنا قلنا بطلميوس الاول ده احترم الالهه المصريه وقدم القرابين؟ راح الفنان اليوناني البطلمي لما عمل المعابد رسم على الحيطان ونقش على الحيطان الملوك البطالمه وهم لابسين اللبس المصري الفرعوني وهم بيقدموا القرابين للالهه المصريه. ايه اجمل من كده؟ ليه ما تحبنيش انا كراجل مصري لما اشوفك بتحترم الالهه بتاعتي وبتقدم لهم القرابين، ولما اشوفك بتبني لهم المعابد وبتبنيها على الطراز المصري، انا ايه اللي يخليني ما احبكش؟ عشان كده بقول لك عصر البطالمه كان عصر تسامح ديني، عصر البطالمه كان عصر احترام للديانه المصريه. يبقى ما تنساش كده اهو ان بطلميوس الاول، ما تنساش انه قدم القرابين للالهه المصريه، وانه اعاد التماثيل اللي استولى عليها الفرس، وان البطالمه انشأوا المعابد المصريه.
انشأوها على الطراز المصري، وما تنساش ان هم صوروا نفسهم، رسموا انفسهم بالملابس الفرعونيه وهم بيقدموا القرابين. طبعا في معابد كتير انشأها البطالمه، اشهرها زي معبد فيلة ومعبد ادفو، اللي هو فيلة في اسوان وادفو في الاقصر. طيب خليني بقى بعد ما اتكلمت معاك عن الحياه، اول حاجه اتكلمنا عليها الحياه السياسيه، تاني حاجه اتكلمنا الحياه الدينيه، تعال ننتقل للحياه الاجتماعيه. والسؤال برضو اللي ممكن يجي في بالنا كده وتعالى ندردش فيه شويه، هل يا مستر المجتمع المصري في عهد البطالمه كان شكله ايه؟ هل كانوا بيتعاملوا معانا ازاي؟ دلوقتي في دوله محتله اللي هي البطالمه، دوله اليونان، جم احتلوا المصريين او جم يا سيدي اخدوا مصر، تعاملوا معانا ازاي؟ شكل الدوله كان ايه؟ لازم تعرف ان البطالمه في البدايه اهو ارادوا اقامه دوله شرقيه في مصر بس بصبغه يونانيه، يعني كانوا عايزين يخلوا مصر هي مصر شرقيه بس عايزين يحطوا فيها الصبغه اليونانيه، يعني بالبلدي مش عايزين نلغي الحضاره الشرقيه اللي في مصر، الحضاره الفرعونيه، بس عايزين نضيف ليها الصبغه اليونانيه، يعني بالبلدي عايزين يعملوا ميكس اللي هي الحضاره الهيلينستيه، ميكس ما بين الحضاره الشرقيه والحضاره اليونانيه. طب عملوا ايه يا مستر؟ عشان كده سيادتك اول حاجه ظهروا امام المصريين بمظهر الحكام الوطنيين. لو انت فاكر قلت لك بطليموس الاول، فاكر احترم المصريين واحترم الالهه المصريه وقدم القرابين للالهه المصريه، عشان كده هو بيظهر قدامنا بمظهر الوطني. يعني سيادتك انا شايف دلوقتي الملك بطليموس الاول بيحترم الالهه بتاعتي، هقول عليه ده خاين؟ لا، ده وطني، ده بيحترمنا، ده بيحبنا. يبقى اول حاجه سيادتك ظهروا امام المصريين بمظهر الحكام الوطنيين. تاني حاجه فتحوا بقى البلاد عشان يجيبوا بقى الاجانب، احنا عايزين نعملها مصريه بس بايه؟ بصبغه يونانيه، شرقيه بصبغه يونانيه. طب عشان نخليها صبغه يونانيه جبنا اليونانيين يقعدوا عندنا، فتحوا مصر على مصراعيها، فتحوا البلاد امام الاجانب المقدونيين الاغريق عشان يقعدوا في مصر، يعني بالبلد تعالوا يا اجانب، تعالوا يا يونانيين، تعالوا يا مقدونيين، تعالوا عيشوا في مصر. طب تعالوا نعيش في مصر ليه؟ اولا عشان نعتمد عليكم في تكوين الدوله البطلميه، مش احنا قلنا عايزين نعملوا دوله شرقيه بصبغه يونانيه؟ طب الشرقيه اللي هم المصريين، طب الصبغه اليونانيه تعالوا بقى يا بطلميين، تعالوا بقى يا يونانيين، تعالوا بقى يا مقدونيين، تعالوا من اليونان اقعدوا عندنا ونستفيد منكم في رؤوس الاموال، انتوا عندكم تجاره افضل مننا، كمان نستفيد من خبراتكم، مش انتوا عندكم فلسفه افضل مننا، تعالى نستفيد منكم، نستفيد منكم اقتصاديا في نظم الاداره بتاعتكم الاقتصاديه. يبقى نقول تاني اراد البطالمه عمل دوله شرقيه بس بصبغه يونانيه، عشان كده عملوا حاجتين، ظهروا بمظهر الحكام الوطنيين، فتحوا البلاد امام الاجانب اللي هم المقدونيين اليونانيين عشان يستفيدوا منهم من رؤوس الاموال بتاعتهم، يستفيدوا من خبراتهم الاقتصاديه وخبراتهم الثقافيه، ويبقوا يكونوا الدوله. طيب باستار الحته دي مهمه بس الحته دي الاهم، هو الدوله كانت متقسمه ازاي بقى؟ عبيد واحرار والكلام ده؟ لا، البطالمه كانت الدوله متقسمه كالاتي، المجتمع المصري كان في عهد البطالمه مقسم كالاتي: اعلى ناس في الدوله المقدونيين اليونانيين، تحتيهم يهود اسكندريه، وده اول مره تسمع اللفظ ده جديد عندك. ثالث حاجه المصريين. تعالى كده نتكلم عن واحده واحده. اول حاجه المقدونيين واليونانيين، دول اعلى ناس في الدوله. اولا بس عايزك تعرف نقطه مهمه جدا، هو مستر المقدونيين واليونانيين دول ما كانوش عايشين في مصر؟ ايوه، مش انا قلت لك ان احنا فتحنا الدوله عشان يجي الاجانب؟ يبقى لازم تعرف دول اجانب، بس الدوله عشان تقعدهم، الملوك البطالمه عشان يقعدوهم ادوهم هبات، ادوهم وضع اقتصادي، وضع اجتماعي، وضع عالي جدا. يبقى سيادتك المقدونيين واليونانيين دول جايين من اليونان، طب احنا عايزينهم يقعدوا في مصر، خدوا اراضي، هبات، عطايا، فلوس، مراكز، وظائف عليا في الدولة. يبقى أول حاجة وأعلى فئة عندنا الفئة العليا، قمة الهرم الاجتماعي، المقدونيين واليونانيين. تحتهم يهود اسكندرية، وأول ما يذكر عندك كلمة يهود في التاريخ اعرف إن دول متخصصين في التجارة، في البيع والشراء، في عملية الإقراض، هم اللي يكون معاهم فلوس وبيسلفوا الناس. طبعا بيسلفوا الناس بالربا. يعني ايه بالربا؟ اقول لسيادتك، لو ده راجل يهودي وانا راجل مصري محتاج فلوس، اروح لليهودي اقول له لو سمحت ممكن تديني سلف مثلا 100 جنيه، يقول لي هديها لك 100 جنيه عينيا، بس لما تيجي تردها لي يا نادر هتردها لي 110 جنيه. عشان كده اليهود دولت كانوا متخصصين في ايه؟ في التجارة
في الإقراض. طبعا دي كانت جاليه يهوديه. طبعا سيادتك لو عارف ان يهود اسكندريه باين من اسمهم عايشين في اسكندريه، احنا عندنا حاجه في المنشيه كده حاجه اسمها حاره اليهود، في حته في النبي دانيال حاجه اسمها المعبد اليهودي، دي المنطقه بتاعتهم. اخر ناس في الدوله هم المصريين، دولت بقى القاعده بتاعه الهرم الاجتماعي، دول الفئه الاغلب، ودولت عماد الاقتصاد او اساس الاقتصاد المصري، دولت اللي بيشتغلوا بايديهم، دول اللي بيزرعوا سيادتك، دول اللي بيصنعوا، دول الحدادين، دول الصناع، دول اللي بيصنعوا، دول اللي بيعملوا السفن، دول اللي بيعملوا السيوف، دول اللي بيعملوا كل حاجه بتتباع وتتشرى. يبقى سيادتك خد بالك، الهرم الاجتماعي كان اعلاه، بص مفيش بقى حاجه اسمها عبيد واحرار، لا ما كانش فيه في التوقيت ده كده، كان المقدونيين اليونانيين دولت اعلى فئه، دولت الدوله اديتهم هبات، اديتهم عطايا، اديتهم وضع اجتماعي عشان يعيشوا في البلد، احنا عايزين نستفيد منهم اهو، عايزين نستفيد منهم، فتحنا البلاد امام الاجانب، احنا عايزينكم تقعدوا، طب عشان نشجعكم تقعدوا خدوا هبات وخدوا عطايا. تاني حاجه اليهود عايزينهم يقعدوا برضه، يهود اسكندريه، طب عشان يقعدوا برضه سيادتك اشتغلوا انتوا في التجاره، الاقراض والبيع والشراء. اخر حاجه المصريين دولت اصلا اصحاب البلد الاساسيين، ودولت اساس الاقتصاد وعماد الاقتصاد المصري. طيب مستر، هو الهرم الاجتماعي ده ما فيهوش ظلم؟ لو سيادتك بصيت كده شويه، لا في ظلم شويه، في ظلم، لان المصريين ليه يبقوا اقل ناس؟ معلش ليه احنا ما نتحطش في اعلى ناس؟ طب ليه ما نبقاش احنا في الفئه المتوسطه؟ وده يخليني انتقل معاك لنقطه تانية هتكلم فيها اللي هي اهي، كيف عامل اليونانيين المصريين؟ تعال بس نتخيل الموقف ده. دلوقتي سيادتك انا راجل يوناني جاي من بلدي، احتلت البلد بتاعتك وانا اللي بحكم، ايه رايك انا لما هنظر اليك؟ هل هنظر اليك انت مساوي ليا؟ استحاله. مهما كنت انا محترم، ومهما كنت انا كويس، ومهما كنت انا سوي، هنظر اليك انا اسف ان انت اقل مني، انا احتليت بلدك وانا اللي بحكمك وانا اللي بعلمك وانا اللي جاي معايا الخبرات دي كلها. عشان كده لازم تعرف ان في البدايه، ركز يا سيدي معايا في الجمله الجايه دي مهمه جدا اهو، في البدايه كان هناك تعالي. كلمه تعالي يعني بينظروا الينا من فوق، كانت في عنصريه ودونيه، كانوا بينظروا ان المصريين اقل منهم، والوضع طبعا زاد سوء لحد حضرتك ركز بقى معايا في اللي جايه دي اهو. كان في البدايه لحد ما جاء بطليموس الرابع والوضع اتغير شويه. بطليموس الرابع لقى الدنيا هتبوظ، ولقى ان المصريين مغلولين، ولقى ان المصريين متنرفزين وممكن يعملوا ثورات وممكن الدنيا تتبهدل، فراح معدل الوضع شويه. عدل الوضع يعني عاملهم احسن. بص عمل ايه سيادتك اهو، الدولة أفسحت المجال للمصريين لتولي وظائف أعلى. يعني بدأوا سيادتك المصريين اللي تحت دول يتولوا وظائف أعلى. يعني المصريين زمان ما كانوش بيتولوا أي وظيفة كبيرة، يعني مثلا وظيفة مثلا نائب الوزير، مثلا وظيفة مثلا تاجر كبير، المصريين ما كانوش بيتوظفوا في الوظائف دي. لكن في عهد بطليموس الرابع الوضع اتغير، وبدأ بطليموس الرابع يدي للمصريين وظائف أعلى شوية، بدأ يديهم امتيازات أكتر، والمصريين استفادوا من الحتة دي وراحوا متعلمين اللغة اليونانية. ولما اتعلموا اللغة اليونانية ظهر فئتين جداد في الشعب المصري، فئة المحاربين المصريين وفئة الموظفين المصريين. خد بالك الاتنين ما كانوش موجودين زمان، يعني دولت ظهروا في عهد بطليموس الرابع تاني. يبقى في عهد بطليموس الرابع الحته بتاعت التعالي دي قلت شويه، وبدا يبقى في شويه مساواه. حصل ايه؟ ان بطليموس ادى وظائف اعلى، المصريين اتعلموا اللغه اليونانيه، فبداوا سيادتك ند بالند مع الاجانب، بداوا يبقى في محاربين مصريين، بدا سيادتك يبقى في موظفين مصريين. طيب آخر نقطة هتكلم معاك فيها في التواصل الاجتماعي بين مصر وبلاد اليونان. هلا مستر في عهد البطالمة كان في تواصل؟ سيادتك لازم تعرف إن تأثر البطالمة بالمصريين، هم تأثروا بينا، اتعلموا اللغة بتاعتنا، اللغة المصرية، عبدوا الآلهة بتاعتنا، أخدوا أسماء مصرية ليهم. يبقى خد بالك إحنا أثرنا فيهم وإحنا اتأثرنا بيهم، بدليل إن إحنا اتعلمنا اللغة اليونانية بتاعتهم، وهم اتعلموا اللغة المصرية وعبدوا الآلهة المصرية واتخذوا أسماء مصرية. يبقى نقول تاني ما تنساش، أنا أهم حاجة عندي تعرف الهرم الاجتماعي في مصر في عهد البطالمة أعلى ناس في الدولة المقدونيين اليونانيين، تحتيهم اليهود اللي اشتغلوا بالتجارة والإقراض، آخر حاجة المصريين دول اللي هم آخر ناس في البلد. وخد بالك المصريين في الأول كانوا حاسين إن في
تمييز عنصري في المعامله، كان في تعالي لحد ما جه بطليموس الرابع الوضع اتعدل شويه. يبقى عايزين نقول نقطه مهمه ممكن نقوله، ممكن نحلله كده الكلام، ان في عهد بطليموس الرابع بدأ يبقى فيه مصطلح كده اسمه تمصير الدولة. مستر هو يعني ايه كلمة تمصير الدولة؟ بص يا سيدي، كلمة تمصير الدولة يعني جعل الدولة في يد المصريين، بدأوا هم اللي يتولوا. عارف كده في سياسة هتاخدوها اسمها سياسة الفرنسة، ان الاحتلال الفرنسي لما جه مصر عايز يخلي كل حاجة في ايد الفرنسيين. بص يبقى كل حاجة في ايد اسمها الفرنسة. يبقى خد بالك هنا بدأنا نمصر الدولة. ليه؟ لأن المصريين خدوا وظائف أكتر، بقوا محاربين، وكمان بقوا موظفين. ده كده يا سيدي بالنسبة للتواصل الاجتماعي بين مصر وبلاد اليونان في عصر البطالمة. يبقى اتكلمنا أول حاجة على، لو أنت فاكر، مظاهر الحياة السياسية، واتكلمنا على نظام الحكم الملكي المطلق المقدس. تاني حاجة اتكلمنا عليها الحياة الدينية، وما تنساش ان هم احترموا الديانة المصرية. تالت حاجة اتكلمنا عليها مظاهر الحياة الاجتماعية. طب ما تيجي كده نركز بسؤالين ثلاثة وبعد كده نكمل الكلام بتاعنا. بص بقى السؤال ده يا سيدي بيقول لك ايه؟ بيقول لك يستدل من انشاء البطالمة لمضمون ما تعبر عنه الصورة المقابلة عليه. اولا الصورة اهي دي معبد فيلة. طب بيقول لك الصورة دي بتدل على ايه؟ البطالمة هم اللي عملوا المعبد زي فيلة، صح؟ طيب سير البطالمة على خطى الإسكندر في بناء المعابد، حرص البطالمة على تحقيق الاستقرار السياسي، التطور العلمي والثقافي لدولة البطالمة في مصر، تأثر العمارة الفرعونية بالعمارة الإغريقية. أولا أنا ما كلمتكش إن العمارة الفرعونية اتأثرت بالإغريقية خالص في الدرس ده، ما قلتلكش الجملة دي. بالعكس أنا قلت لك إن اليونانيين البطالمة بنوا الحاجة على الطراز الفرعوني عشان يراضي المصريين، ولا كلمتك على التطور العلمي. طب يا ترى سير البطالمة على خطى الإسكندر في بناء المعابد ولا حرص البطالمة على تحقيق الاستقرار السياسي؟ هو السؤال هم بنوا المعبد ده ليه؟ بنوا مستر المعبد ده للآلهة المصرية. ليه؟ عشان يقولوا للمصريين إن إحنا بنحبكم وبنحترم الديانة بتاعتكم. ليه؟ عشان يعرفوا يحكموهم. إذا سيادتك بناء المعابد ده كان غرضه الحتة دي مهمة جدا، إن أنا أراضي المصريين عشان يحصل استقرار سياسي. انا ما قلتلكش سير على خطى الاسكندر في بناء، انا ما قلتلكش ان الاسكندر بنى معابد، قلت لك ان هو راح قدم القرابين للالهه، ما قلتلكش ان هو بنى المعابد خالص. يبقى خد بالك احنا بنينا المعبد ده ليه؟ عشان اراضي المصريين، اقول لهم انا بحترم الهتكم، فبالتالي ما تعملوش ثوره عليا، وبالتالي اقدر احكمكم ويحصل استقرار سياسي. طيب السؤال اللي وراه بيقول لك ايه؟ تغيرت اوضاع الطبقه الدنيا للافضل اثناء حكم البطالمه. الطبقه الدنيا اللي هي اقل الطبقات، هل هي الطبقه المصريه؟ المصريين لو انت فاكر اخر ناس تحت، بدايه من عهد الملك مين؟ لو انت فاكر انا قلت لك في عهد بطليموس الرابع بدا المصريين ياخدوا شويه وظائف ويتعلموا اللغه اليونانيه. يبقى بعد بطليموس الرابع لما قلت لك حصل حاجه اسمها تمصير الدوله. طيب بعد ما خدنا الاسئله يلا بينا نكمل الدرس بتاعنا. تعالى بقى يا سيدي نكمل الدرس بتاعنا، وهنتكلم عن الحياه الاقتصاديه في مصر في عهد البطالمه. وتاني هفكرك اي مره نتكلم عن الحياه الاقتصاديه هنتكلم عن 3 حاجات: زراعه، صناعه، تجاره. مبدئيا قبل اي كلام عايزك تعرف ان البطالمه في مصر طبقوا السياسه اللي انت خدتها في ثالثه اعدادي، سياسه الاحتكار في عهد محمد علي. ايه يا مستر سياسه الاحتكار دي؟ ان الملك هو صاحب كل حاجه. الملك هو اللي بيدي اوردر الزراعه، هو اللي بيحدد نزرع ايه، هو اللي بيحدد هنشتري ايه، هو اللي بيحدد هنصدر ايه، هو اللي بيحدد هنستورد ايه. الاراضي كلها ملك الملك. الملك براحته يدي ده ما يديش ده، الملك براحته هنزرع ده مش هنزرع ده، الملك براحته هنتاجر مع دول مش هنتاجر مع دول. عشان كده لازم تعرف اول معلومه اهي، طبقنا نظام اسمه نظام الاحتكار. ليه يا مستر؟ عشان سيادتك نعمل اقتصاد قوي. ما انا كملك لو سبت كل واحد ياخد قرار، انت سيادتك هتزرع النهارده ده ما يزرعش النهارده، كل واحد مش في دماغه الدنيا، صح؟ يبقى سيادتك مش هنعمل اقتصاد قوي. لكن لو انا الملك وانا خايف على البلد، يلا يا جماعه كلنا هنزرع. فين الزراعه بتاعتك؟ ما زرعتش ليه؟ عندك عقوبه، هتتاخد منك الارض وتتعاطى لحد تاني. يبقى سيادتك لازم تعرف ان هم طبقوا نظام الاحتكار عشان نعمل اقتصاد قوي. واكيد لما الاقتصاد يبقى قوي الدوله هتبقى قويه، واكيد لما الدوله تبقى قويه هتاثر في سياسات العالم. مفيش دوله بتاثر في العالم وهي ضعيفه. انت قوي، دولتك قويه، اقتصادك قوي، هتاثر في العالم والعالم كله هيحترمك. لكن لو انت مش قوي
واقتصادك مش قوي، العالم كله مش هينظر لك اي نظره احترام. يبقى سيادتك العالم ما بيحترمش الا الدول القويه، العالم ما بيديش اي احترام الا للدول ذات المهابه وذات السياده وذات الاقتصاد القوي. يبقى اول معلومه عايزك تعرفها ان احنا طبقنا ما يسمى بنظام الاحتكار. طيب الاحتكار في ايه؟ في الزراعه، في الصناعه، في التجاره. طب ما تيجي نبدا كده نتكلم اول حاجه عن الزراعه في مصر في عهد البطالمه. بص يا سيدي، هل البطالمه اهتموا مستر بالزراعه؟ ده اساس مصر الزراعه، اساس الاقتصاد المصري. ازاي يا جماعه؟ مصر دوله زراعيه، مصر عندها نهر النيل الوادي بتاعنا سيادتك والدلتا اراضي خصبه صالحه للزراعه. فسيادتك البطالمه عارفين ان ارض مصر صالحه للزراعه، وهم كمان كملوا وهم كمان اهتموا بالزراعه. وسيادتك اهم اهتموا بالزراعه لانها اساس الاقتصاد المصري. وعلى فكره اي حد هيهتم بالزراعه هيعمل الكلام ده. اي حد هيعمل ايه؟ اول حاجه اهو اصلحوا نظم الري، شقوا الترع وحفروا القنوات، عملوا ترع وقنوات. سيادتك عملوا قنوات، يبقى عملوا القنوات، عملوا الترع، عملوا الجسور. لا مش كده وبس، وكمان ادخلوا نظم ري جديده. النظام بتاع الساقيه اللي هي بتاخد الميه كده تلفها وتوزع للاراضي، الطنبور اللي هو الطلمبه بتاعت الميه لو انت عارفها. يبقى سيادتك هم اول حاجه عملوها اصلحوا نظام الري، تاني حاجه جددوا نظم الري، تالت حاجه استصلحوا مساحات كبيره من الاراضي الزراعيه. يعني اي ارض بايظه هم صلحوها. برضو عايزك تعرف ان هم اتبعوا نظام الدوره الزراعيه. ركز بقى معايا مستر، يعني ايه كلمه دوره زراعيه؟ كلمه دوره يا جماعه دايما يبقى يعني جدول يعني ايه جدول زراعي؟ يعني السنه دي هنزرع قطن، او الشهر ده هنزرع قطن، كمان 6 7 شهور مش عارف هنزرع ايه، اخر السنه هنزرع ايه. هو ده مهم مستر؟ على فكره انك تزرع الارض على طول بنفس المنتج ده بيجهد الارض، لكن لما تعمل عمليه تدوير زراعي، النهارده هنزرع كذا، السنه الجايه هنزرع كذا، اللي وراها هنزرع كذا، ده اسمه الدوره الزراعيه، وده بيحافظ على الارض. وطالما بنحافظ على الارض يبقى ده اسمه التنميه المستدامه يا جماعه. اهو تنميه مستدامه طالما سيادتك احنا بنحافظ على الارض. برضو عايزك تعرف ان هم اهتموا بالمحاصيل الزراعيه، الحبوب الزراعيه زي القمح والذره والشعير. ليه؟ عشان نعمل اكتفاء ذاتي، ناكل من زرعنا، مش محتاجين الاراضي، مش محتاجين نستورد الكلام ده من بلاد تانية. وعايزك تعرف برضو ان هم جابوا فواكه جديده زي العنب، زي التين، زي الرمان، زي المشمش. يبقى خد بالك دي كلها امور عملوها علشان يصلحوا الاراضي الزراعيه ويهتموا بالجانب الزراعي. صلحوا الاراضي، عملوا الدوره الزراعيه، ركز بس معايا، عملوا نظم جديده في الري، اصلحوا الاجزاء بتاعت الاراضي اللي فيها مشاكل، وسيادتك اهتموا بالمحاصيل الزراعيه. طب يا مستر، ملكيه الارض الزراعيه كانت لمين؟ لو انت فاكر احنا كنا قايلين زمان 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 ملكيه الارض، لو انت فاكر كانت في مصر ملكيه مطلقه مقدسه. فاكر في العراق لما قلنا انتهت الملكيه المقدسه وظهرت ملكيه الافراد اللي هي الملكيه الخاصه؟ مستر، هو في مصر في عهد البطالمه كان شكل الملكيه ايه؟ لازم تعرف سيادتك ان الملكيه انقسمت ل5 اقسام. لو انت فاكر انا كنت قايل لك من الاول ان هو احتكار، يعني الارض ملك الملك. طيب الارض ملك الملك واتقسمت ل5 حاجات. ركز بقى، في اراضي الملك نفسها هنتكلم عنها، اراضي مقدسه، الاراضي بتاعت الاقطاعات الكبيره، اراضي الهبات والعطايا، اراضي المدن. واحده واحده كده تعال نفهم كل واحده. اول حاجه اراضي الملك. الملك قال لك في اراضي بتاعتي محدش يجي جنبها، دي بتاعتي انا. ليه؟ لان انا وريث الفراعنه. رمسيس الثاني كان عنده اراضي، احنا كمان عندنا اراضي، دي اسمها اراضي الملك بتاعته هو، خاصه بيه هو. دي اول حاجه اراضي الملك. تاني نوع من الاراضي عندنا الاراضي المقدسه، وطالما فيها مقدسه يبقى بتخص الدين والمعابد. الاراضي دي هي بتاعه الملك، بس الملك اداها هبات لمين؟ للمعابد. قال لك الارض دي منحها الملوك للمعابد، وانقسمت ل2. اراضي الكهنه الكهنه دول اللي شغالين في المعابد اللي بيعملوا الشعائر الدينيه. قال لك الكاهن لازم يبقى عنده اراضي عشان يخدم الآلهة بقلب، ويخدم الآلهة بحب، ويخدم الآلهة بفرح. فأنا عشان أراضي الكاهن مش هديله فلوس، لا هديله أرض. تاني حاجة أراضي للإنفاق على المعابد. بص يا إبراهيم، تخيل كده أنت مثلا كاهن ماشي في المعبد، المعبد محتاج مثلا يتبيض من أول وجديد، هتدفع من جيبك؟ أنت مش هتدفع من جيبك، صح؟ هتدفع من جيبي ليه؟ صح؟ هدفع ليه للآلهة؟
الملك راح عمل ايه؟ ادى اراضي للانفاق على المعابد، يعني اراضي تتزرع والزراعه بتاعتها تتباع، والفلوس دي تدخل خزينه المعبد، ولما نعوز نعمل اي حاجه في المعبد نعملها من الخزنه دي. يعني سيادتك في نوعين من الاراضي، اراضي للكهنه دي تخص الكاهن ما بتروحش لاي حد تاني، ملهاش علاقه بالمعبد نفسه، وفي اراضي للانفاق على المعبد، يبقى دي تاني حاجه اسمها الاراضي المقدسه. ثالث اراضي عندنا اراضي الاقطاعات الكبيره. طيب، مش انا قلت لحضرتك ان البطالمه فتحوا الدوله المصريه وعايزين الاجانب يقعدوا؟ طب احنا عشان الاجانب يقعدوا نقعدهم بايه؟ بالاراضي. خدوا ارض وعيشوا فيها، خدوا ارض وابنوا عليها، خدوا ارض وشاركوا معانا في الدوله، عشان احنا محتاجينكم انتوا تحاربوا معانا. تاني تاني تاني، البطالمه دلوقتي بطلميوس الاول عايز ناس يونانيين يجوا في مصر ويقعدوا، وعايز اليونانيين دول يحاربوا معانا ضد اي عدو. عشان اشجعهم يقعدوا اهو اديتهم اراضي منحها الملوك للجنود المرتزقه لكي يبقوا في مصر اهو، اللي هي الحته ديت لو انت فاكر لما اتكلمنا حضرتك اهو اديناهم هبات اللي هي الاراضي. طيب ده كده بالنسبه لاراضي الهبات، اراضي الاقطاعات الكبيره. وعندي بقى اراضي الهبات منحها الملوك لكبار الموظفين. موظف كبير في الدولة عايزينه يبقى مبسوط ويشتغل بحب، ادينا له أرض. برضه عندنا حاجة اسمها أراضي المدن، الأراضي دي خصصها الملوك لبناء المدن الجديدة، زي مثلا مدينة اسكندرية، نقراطيس، بطلميس. عارف سيادتك عندنا مش احنا عندنا مثلا حاجة اسمها العاصمة الإدارية الجديدة؟ مش دي مدينة جديدة؟ عندنا مثلا عندنا في اسكندرية حاجة اسمها سموحة الجديدة. سيادتك المدن دي مش محتاجه اراضي عشان تتبنى عليها، دي اسمها اراضي المدن. يبقى انا عندي 5 اراضي، ركز كده معايا اهو واحده واحده كده وباختصار. اراضي الملك دي تخص الملك لوحده، اراضي مقدسه تخص المعابد والكهنه، اراضي الاقطاعات الكبيره دي بتخص الجنود المرتزقه اللي هم جايين من دول تانية، من بلاد تانية عشان يعيشوا معانا. اراضي الهبات دي الملوك منحوها لكبار الموظفين. اراضي المدن دي سيادتك علشان نبني المدن الجديده. ده كده بالنسبه لتقسيم الارض الزراعي. يبقى خد بالك احنا اتكلمنا عن الزراعه، تعال اختصرهم لك في كلمتين. اهتموا بمشروعات الزراعه كلها، قسموا الاراضي الزراعيه ل5 اقسام، ادي الاهتمام وادي الاقسام. ده كده بالنسبه للزراعه. طيب تعال نتكلم على النشاط التاني اللي هو نشاط الصناعه. مبدئيا لازم تعرف ان مصر طول عمرها منذ فجر التاريخ مهد لصناعات كتير. مصر بتصنع طول عمرها، مصر بتصنع ايه؟ بتصنع زيوت، بتصنع جلود، فخار، اصل احنا عندنا اراضي طينيه فبنعمل منها فخار، زجاج، عندنا رمل بنصنع منه، ورق من ورق البردي، عندنا سيادتك تعدين بنطلع المعادن ونبيعها، قطع الاحجار سيادتك ونبيعها عشان يتبنى بيها المعابد، الجلود اصل احنا عندنا حيوانات سيادتك فبنذبحها وناخد الجلد بتاعها، منسوجات عندنا قطن وكتان بنعمل منهم منسوجات سيادتك. يبقى حضرتك لازم تعرف ان مصر منذ عهد قديم هي موطن لعدد كبير من الصناعات. يبقى اتكلمنا اول حاجه على الزراعه، وما تنساش ان انا عندي 5 اقسام للارض الزراعيه. تاني حاجه اتكلمنا على الصناعه ما فيهاش شرح كتير، ان احنا عندنا صناعات كتير. تعالى نتكلم على التجاره. ومبدئيا برضو عايزك تعرف اي مره اقول لك التجاره متقدمه بسبب الموقع. لازم تعرف حضرتك ان مصر كانت متقدمة في عهد البطالمة في الجانب التجاري، وعايزك تعرف ان التجارة اتقدمت بسببين. اول حاجة الموقع المتميز، تاني حاجة ازدهار الزراعة والصناعة. طب يا مستر الموقع دي انا فاهمها، مصر موقعها متميز ما بين اسيا وافريقيا واوروبا ففي سهل تبادل تجاري. ايه علاقة التجارة بالزراعة والصناعة؟ حبيبي بص، مش الزراعة دي انا عملت مزروعات، والتجارة دي والصناعة دي عملت مصنوعات، طب ما انا عايز ابيعهم لمين؟ لدول تانية. هو دي حركة التجارة. يبقى سيادتك التجارة نهضت بسببين، اول حاجة الموقع، تاني حاجة تقدم الزراعة والصناعة. وعايز سيادتك تعرف ان البطالمة كمان اهتموا بالتجارة، سواء تجارة داخلية او تجارة خارجية. مستر ممكن تديني اي دليل ان البطالمة اهتموا بالتجارة؟ اول حاجة سيادتك عايزك تعرف ان هم عملوا مواني. عارف مواني زي ميناء اسكندريه كده، زي ميناء بورسعيد، المواني دي ايه؟ تبادل تجاري. المواني دي عملوها على ساحل البحر الاحمر وساحل البحر المتوسط. لا ده مش كده وبس، والمواني عملوا كمان الترسانات البحريه. الترسانه سيادتك يعني ايه ترسانه؟ المكان اللي بيصنع السفن، مصنع لصناعه السفن. بس طبعا هي كانت سفن ايه؟ عباره عن سفن خشبيه في الاساس. عايزك برضه تعرف ان هم بنوا المنارات البحريه زي مناره اسكندريه.
هو ايه المناره دي؟ برج كبير بيطلع منه اضاءه كبيره تهدي السفن وقت الليل. كل ده عشان اخلي فيه حركه تجاره. وكمان نظموا الجمارك، البيع والشراء تبقى عمليه منظمه. وكمان صكوا العمله، عملوا عمله عشان تسهل البيع والشراء. زمان البيع والشراء كان بتبادل المنتجات المقايضه، انا ادي لك قمح انت تديني بقر. لا، دلوقتي البيع والشراء بقى سهل عن طريق العمله. يبقى دي كلها حاجات عملها البطالمه عشان ينشطوا التجاره. ما تنساش عملوا ايه؟ عملوا مواني، عملوا ترسانات بحريه، عملوا منارات، صكوا العمله، نظموا الجمارك. 5 حاجات نقولهم تاني، 5 حاجات تاني. عملوا ايه البطالمه؟ تاني 5 حاجات. عملوا مواني، عملوا ترسانات، تاني عملوا مواني، عملوا ترسانات، عملوا منارات، نظموا الجمارك، صكوا العمله. 5 حاجات عملها البطالمه علشان ينشطوا التجاره. والتجاره كانت نوعين، يا اما تجاره داخليه بين مصر والبلاد الداخليه بينها وبين بعضها كده، يا اما تجاره خارجيه مع الدول الاخرى. فتعالى كده مثلا نتكلم على التجاره الداخليه. هو ابراهيم اسالك سؤال، هو احنا اسكندرانيه صح؟ عملنا تجاره مع القاهريين الجيزاويه، اللي بالمناسبه انا جاي اراجع لك مراجعه قويه جدا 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 في القاهره وفي الجيزه. لو انت في شبرا استناني، ولو انت في الهرم استناني، واوعدك هتحضر حصه للتاريخ. يلا ابراهيم، احنا مصريين اسكندرانيه رحنا للمصريين اللي في القاهره وفي الجيزه، هل دي تجاره خارجيه ولا داخليه؟ مش دي بيننا وبين بعضينا؟ هو ده يا فندم التجاره الداخليه. طب يا مستر، عشان الملوك يخلوا التجاره الداخليه مظبوطه ومحدش ينصب على التاني ومحدش يسرق التاني، عملنا ايه؟ اول حاجه سيطروا عليها عن طريق الرقابه على الاسواق. في مراقبه، ينزل كده سيادتك حد، فاكر الركباء الشعبيين؟ ينزل كده حد مثلا في الاسواق، انت بتبيع بكام الطماطم؟ والله ببيعها ب5 جنيه انا حر. لا، سيادتك في الدوله محدده سعر معين، ده اسمه الرقابه على الاسواق. تاني حاجه التدخل في تحديد الاسعار، انا محدد السعر، خاصه السلع اللي بتخضع للاحتكار، السلع اللي الدوله محتكراها. يعني الدوله مثلا محتكره مثلا زراعه الحبوب، يبقى الحبوب لما تتباع في اي حته في الاسواق الدوله محدده السعر. يبقى سيادتك الدوله عملت حاجتين، اول حاجه راقبت الاسواق، حددت الاسعار. تاني يبقى اول ما اي مره اقول لك تجاره داخليه افتكر حاجتين اهو، اي مره اقول لك تجاره داخليه افتكر حاجتين، الدوله عملت حاجتين اهو. اسف جدا اهو، الدوله عملت حاجتين. اول حاجه راقبت الاسواق، اول حاجه اهي راقبت الاسواق. تاني حاجه حددت الاسعار. يبقى سيادتك تذاكرها كده ببساطه، ما تكعبلش نفسك في لك كتير اهو. يبقى التجاره الداخليه حاجتين، راقبنا الاسواق، حددنا الاسعار. طب يا مستر التجاره بقى الخارجيه؟ مستر اكيد التجاره الخارجيه دي محتاجه مواني، محتاجه بحر، محتاجه سفن. ايوه يا فندم اهو. التجاره الخارجيه حضرتك كده عايزك تعرف اهو انتعشت بسبب ايه؟ انشاء المواني. عملوا مواني زي ميناء الاسكندريه، مواني بقى على البحرين الاحمر والبحر الابيض المتوسط. واصبحت الاسكندريه اكبر مواني العالم القديم، اكبر ميناء في العالم القديم، اكبر مكان للبيع والشراء، اكبر مكان بيجي له سفن وتروح منه سفن تجاريه كانت الاسكندريه. الاسكندريه كانت عاصمه العالم القديم في عصر البطالمه. يبقى سيادتك خد بالك، هنا اتكلمنا على التجاره، وما تنساش ان احنا اتكلمنا عن حاجتين، تجاره داخليه وتجاره خارجيه. يبقى اتكلمنا عن 3 حاجات في النشاط الاقتصادي. اتكلمنا على الزراعه، بفكرك ان هم اهتموا بالزراعه، و5 اقسام للاراضي الزراعيه. اهتمينا بالصناعه واتكلمنا ان مصر كانت مهد لصناعات كتير. واتكلمنا على التجاره، ما تنساش ان هم عملوا حاجات كتير عشان التجاره تنشط، عملوا مواني، عملوا ترسانات، عملوا منارات، صكوا العمله، نظموا الجمارك. وما تنساش ان التجاره كانت حاجتين، تجاره داخليه وتجاره خارجيه. تعالى بقى نختم الدرس بتاعنا باخر حاجه عندنا، اللي هي الحياه الثقافيه الفكريه العلميه في مصر في عهد البطالمه. مبدئيا كده
اظنك خدت بالك ان في بعض البطالمه الملوك كانوا بيهتموا بالعلم والثقافه، ولازم تعرف اصلا ان اليونانيين بطبعهم متقدمين في العلم والفكر والثقافه. ما تنساش لما اتكلمنا قلنا اثينا هي اصلا قدمت للعالم كله الفلسفه، بس كان عندهم تقدم في الطب، ابوقراط ابو الطب والجراحه. طيب خليني اقول لك ان في مصر لازم تعرف سيادتك كده ان البطالمه اهو اهتموا بالعلم اهتمام كبير جدا. وخلي بالك من اشهر المظاهر العلميه ان احنا عملنا ما يسمى، ركز بقى كده، دار العلم اللي هي جامعه الاسكندريه ومكتبه الاسكندريه. اشهر حاجتين اتعملوا في العالم القديم فيما يخص عصر البطالمه اللي هي دار العلم اللي هي جامعه اسكندريه اللي هي الجامعه الموجوده حاليا، بس طبعا بعد تطويرها كتير وبعد ما اتنقل مكانها كذا مره وبعد ما حصل تدمير ليها واتعملت تاني جامعه اسكندريه، ومكتبه اسكندريه العظيمه. الاتنين دول ساعدوا في نشر العلم والثقافه لكل العالم، لدرجه ان اسكندريه في الفتره دي تفوقت على اثينا. تاني ركز كده، عملنا مكتبه وعملنا جامعه، وبسبب المكتبه والجامعه بقوا الدارسين من كل انحاء العالم بيجوا اسكندريه، لدرجه زي ما قلت لك ان اسكندريه في التوقيت ده اصبحت مناره العلم وتفوقت على اثينا. يا جماعه دي حاجه كبيره جدا. تاني، اثينا قدمت للعالم كله الفلسفه، فكره ان اسكندريه تتفوق عليها ده شيء كبير جدا. يبقى سيادتك ما تنساش ان البطالمه اهتموا بالعلم وعملوا حاجتين: دار العلم اللي هي جامعه اسكندريه ومكتبه اسكندريه، وجذبت الناس كتير الدارسين من كل انحاء العالم. مستر ممكن اعرف ايه العلوم وايه الاداب اللي انتشرت في التوقيت ده؟ زي ما انت شايف كده اهو في النظام الجميل ده عندنا 6 حاجات. اتمنى تكون حاسس بجوده النظام وتدعي لنا في الكومنتات، ما تبقاش بخيل. عندي سيادتك 6 حاجات اهم هتكلم عنهم. اول حاجه عندي علم الفلك. هل يا مستر علم الفلك في مصر كان متقدم في الفترة دي؟ جدا، وتقدم على يد العالم الرياضي اهو ارسطرخس. ارسطرخس او ارسطروخس، قولها زي ما تقولها، ارسطرخس او ارسطروخس ده عالم رياضي، ولازم تعرف انه قدم دراسات عن نسبية حجم الشمس والقمر والارض. مستر يعني ايه اصلا نسبية حجم؟ دايما يقول لك مثلا ان الارض مش عارف قد كام من القمر، يقول لك مثلا ان الشمس قد الارض 100 مره، دي اسمها حجم كذا بالنسبه لكذا. دي الدراسات اللي قدمها ارسطرخس ايام العصر البطلمي. يبقى اول حاجه علم الفلك اتكلمنا انه كان متقدم جدا على يد العالم الرياضي ارسطرخس او ارسطروخس، قولها زي ما تقول. تاني حاجه هتكلم معاك فيها الطب. انت اصلا عارف ان اليونانيين، ما هو البطالمه دولت يونانيين، ان البطالمه اصلا كانوا متقدمين في الطب، ابوقراط والكلام ده. فعايزك تعرف ان الاسكندرانيه بقى علماء مدرسه اسكندريه وعلماء جامعه الاسكندريه والمكتبه برعوا في علم التشريح وفي علم الجراحه. ومن اشهر الاطباء والعلماء اللي كانوا موجودين اسمه كده اهو هيروفيلوس. اسمه كده هيروفيلوس. هيروفيلوس دوت سيادتك اكتشف الدورة الدموية واستخدم أداة لقياس النبض، الدورة الدموية اللي هي جوه الجسم، حركة الدم، دورة الدم، واستخدم أداة بيقيس بيها النبض. عارف الدكتور لما يشوف النبض بتاعك اهو، هيروفيلوس دوت عمل أداة قديمة، استخدم أداة قديمة لقياس النبض. يبقى سيادتك تقدمنا في الطب. ما تنساش ان الفلك ارسطروخس، هلخص لك كل الكلام ده في الاخر. وعندي هيروفيلوس ده بتاع الطب. برضو عندي التقدم في مجال الرياضه، ولازم تعرف ان كان في تقدم كبير جدا، واشهر 2 من علماء الرياضه عندنا اقليدس وارشميدس. اظنك سمعت عن اقليدس بتاع الهندسه، وكان ليه كتاب اسمه كتاب الاصول في الهندسه. واظنك سمعت عن ارشميدس بتاع قانون الطفو، لو انت عارف القصه الشهيره بتاعت كان داخل يستحمى ومره واحده لقى الجسم، لما حط جسمه في الميه ارتفعت، فطلع يجري وهو عريان وقعد يقول يوريكا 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 يوريكا، وجدتها وجدتها. من هنا اكتشف قانون الطفو. لازم تعرف ان ارشميدس من علماء مدرسه اسكندريه، من علماء جامعه الاسكندريه. برضو عندي سيادتك في الجغرافيا، لازم تعرف ان علم الجغرافيا كان متقدم جدا في مصر في التوقيت ده بفضل تشجيع البطالمه، الحركات بتاعت الكشوف الجغرافيه. لازم تعرف ان علماء اسكندريه توصلوا لكثير من الحقائق. زي ايه؟ زي دوران الارض حول الشمس. ده انا عايزك تعرف ان كان في نظام اصلا اسمه النظام البطلمي، مش عايز اوجع لك دماغك، بس النظام ده يخص الشمس والكواكب وحركه الارض. دوران الارض حول الشمس وصل لها علماء اسكندريه. قياس محيط الكره الارضيه، حجم بقى الكرة الأرضية ومساحة الكرة الأرضية، وصل لها علماء مدرسة اسكندرية وعلماء جامعة الإسكندرية. عايزك تعرف في التاريخ، أظنك أخدت أنت المؤرخ مانيثون. إيه ده مستر؟ هو مانيثون ده
كان درس عندنا في مكتبة الإسكندرية وفي دار العلم في جامعة الإسكندرية. طبعا انت عارف ان مانيثون ده هو اللي قسم التاريخ الفرعوني ل 30 أسرة، وده اللي متبع لحد النهارده اهو. طبعا ده قسمه باللغة اليونانية اهو، باللغة اليونانية. برضه سيادتك عايزك تعرف ان كان في تقدم في مجال الأدب. لو انت فاكر في الأدب مش كان في مثلا شعر الملاحم والحاجات دي؟ عايزك تعرف برضه عندنا في مصر اهو الأدب اليوناني في الفترة دي في عصر البطالمة سمي بالأدب السكندري. مستر مش فاهم يعني ايه الأدب السكندري؟ بص، مش انت سمعت عن الشاعر هوميروس وملحمة الإلياذة والأوديسا والكلام ده؟ سمعت عن واحد اسمه هيرودوت أو هيروديت، قولها زي ما تقولها. أهو الكلام بتاعه، الكتب بتاعتهم لما نقلناها لمصر، اتسمت بالأدب السكندري نسبة إلى دار العلم مكتبة الإسكندرية، دار العلم جامعة الإسكندرية والمكتبة بتاعتنا. يبقى سيادتك لما يقول لك إيه هو الأدب السكندري هتقول لي هو الأدب اليوناني بس في عصر البطالمة. تاني، الأدب السكندري هو الأدب اليوناني في عصر البطالمة. ما تنساش إن اسكندرية هي المركز ومنارة العلم، عشان كده بقول لك هي تركز فيها كل الباحثين وكل العلماء. يبقى سيادتك ببساطة كده نلخصوا الكلام ده كله ببساطة كده ومن غير كعبلة أهو. الفلك عندي واحد اسمه أرسطروخوس. أرسطروخوس ده عالم رياضي بس كان ليه إسهامات في الفلك. في الطب عندي أهو هيرو فيلوس. هيرو فيلوس. كان عندي سيادتك في الرياضيات أرشميدس أهو، كان عندي أرشميدس وإقليدس. كان عندي في الجغرافيا مجموعة من الاكتشافات الجغرافية. كان عندي في التاريخ المؤرخ مانيثون. وكان عندي في الأدب أهو سمي الأدب اليوناني في عصر البطالمة بالأدب السكندري. ده كده يا سيدي الحياة الثقافية والحياة الفكرية. أهم حاجة عندي تعرفها إن البطالمة اهتموا بالعلم، اهتموا بالفكر، اهتموا بالثقافة، وعن طريق حاجتين مهمين جدا: أنشأوا ما يسمى بدار العلم اللي هي جامعة الإسكندرية، وكان فيها مكتبة اسكندرية، ودي اللي جذبت العلماء من كل أنحاء العالم. ده كده بالنسبة للحياة الثقافية والحياة الفكرية. يبقى اتكلمنا عن الحياة السياسية، واتكلمنا عن الحياة الاقتصادية، واتكلمنا عن الحياة الدينية، واتكلمنا عن الحياة الاجتماعية، وكمان اتكلمنا على الحياة الثقافية الفكرية العلمية. بس كده يا سيدي، وبكده نكون خلصنا مع بعض درس اسمه مصر في عصر البطالمة. أتمنى يا رب تكون المحاضرة بالنسبة لك مفيدة، وأتمنى تكون بالنسبة لك المحاضرة سهلة. ما تنساش إن هيظهر لك دلوقتي سؤالين تكتبهم في الكومنتات الإجابة بتاعتهم، وما تنساش تدعي لي. وربنا يسامحك، ربنا يسامحك، ربنا يسامحك. لو ما شفتش المقدمة بتاعت الفيديو ارجع شوفها، يعني اتكلمت فيها عن حاجات مهمة خصوصا للطلبة بتاعت القاهرة والجيزة واسكندرية فيما يخص المحاضرة بتاعتهم بتاعت المراجعة. ما تنساش تدعي لي، ما تنساش تدعي لي، ما تنساش تدعي لي. شكرا ليك. هيظهر لك السؤالين دلوقتي. باي باي.